في اليوم من أكبر التحديات اللي نواجهها كمسوقين وناس صناع دعاية وإعلان وفي هذه الصنعة، إن نبني المواهب. اليوم هي التحدي الأكبر، كيف نبني قدرات محلية قادرة أنها تصنع في عدد لكن لا يكفي. السوق فيه طلب عالي. لو ترجع لأصل القيادة فعليا مو هو يسوي أي شيء بيده، هو قدرته على التأثير بحيث أنه يخلق جموع تقدر تدف لرؤية معينة. إذا الناس ما آمنوا بهذه الرؤية، وهنا تجي أحد سمات القائد، القدرة على أنه يوصل فكرته بشكل واضح ومؤثر ومقنع. 2، دفع الناس لهذه الرؤية بأنهم يعملون باتجاهها. إذا ما آمنوا بالفكرة ولا آمنوا بالشخص ضاعت. أهلا، هذا فنجان من إذاعة 8 وأنا عبد الرحمن أبو مالح. ضيفي في هذه الحلقة إياد الداود، المؤسس والرئيس التنفيذي الأسبق لTTP، وكالة إبداعية وإعلانية، والرئيس السابق للتسويق في دومينوز بيتزا في السعودية. هذه التجربة في التسويق والإبداع في تجربتين مختلفتين، في منظومة كبيرة ومنظومة صغيرة ناشئة. التجربة في هذا الوسط الإبداعي والتسويقي سبقا كانت في حلقة مع الدكتور صالح الشبل عن التسويق، ولكن كانت منظور أكاديمي فكري مفاهيمي، هذه من منظور تطبيقي بحت. فهذه الحلقة مهمة لكل من هو مهتم بالمجال الإبداعي والمجال التسويقي. حديث مع إياد يعني حديث ماتع، رائع جميل وسلس. فهي حلقة بإذن الله أن تكون ماتعة بالنسبة لكم. قبل أن نبدأ هذه الحلقة أود منكم تقييم البودكاست على أبل بودكاست أو أي من تطبيقات البودكاست التي تستمعون إليها. كذلك لا تنسوا اقتراح أسماء الضيوف على فنجان. راسلوني على finjan@8.com، والإيميل في وصف هذه الحلقة. أما الآن لنبدأ. يا أهلا إياد. يا هلا والله. يا هلا مرحبا والله. طيب أنا my expectation is أحب أدير التوقعات. طيب. وش ببالك عشان نبدأ؟ هو إحنا بدينا ولا لا؟ لا يعني الحين بدينا، بس الإكسبكتيشنز الأولى إنه نتكلم عربي. إيه طيب إن شاء الله بحاول ما استطعنا يعني. ما أبشر حاضر. فهذه نفس النقطة أعطتني إياها المرة الماضية. كل مرة بعطيك إياها. يعني أحس في مجالين لازم أعطيهم إياها، اللي الشركات الناشئة وكل من فيها من التجارة والمواضيع ذي، والمجال الإبداعي لازم تجلس تقول له ترى أتكلم عربي. دائما يلخبطون. تتكلم إنجليزي. ما أدري إيش يعطيك. سلامات. طيب بس هذا الثاني بنسولف يعني. سولف دردشة. يعني ما بين النقاط اللي عندي كل النقاط اللي عندي. تعرف نظام أنا ما أسمع عقب فبعتمد عليك اعتماد. خلاص لا نعتمد على سحر. سحر يعني أنا صار عندي اعتماد سحر تسمعها بعدين. يروحون يشيكونها وهم كذا بعدين. يعني بس في اعتماد مباشر. صالح. خلاص صالح ضبط. فصالح بعد الحلقة أسأله كيف الحلقة؟ لأني أنا حكمي على المحتوى سيء. ضبطنا صالح. أنا ما أحب أسمع. يعرف الرجال ما أسمع. يعني أنا إذا أنت تشوفه زين توكل على الله والله الحافظ. خلاص الله الحافظ. إلى الآن الناس يكلمون عن حلقة سابقة والله ما أدري وش محتوى، نسيت قلت وش قلت أنا بالضبط كذا يعني أسترجع الفكرة. ممتاز. أحسنت. طيب الحين استقلت أنت من دومينوز؟ أنا استقلت 3 سنين كذا. كم كان؟ 2 و3 شهور. يعني بالضبط. أوكي. وقبلك أنت في TTP كم؟ TTP بديت 2016 نهاية 2015 تحديدا، لما 2018 كشخص عامل يعني في المنظومة بشكل يومي. أحس هذه نقطتين مهمة يعني ما بين هذه كانت وكالة إبداعية ايجنسي صح؟ بالضبط. ودومينوز كان دورك فيها؟ كان مدير التسويق والمبيعات، فإدارة التسويق كنت أديرها، والايجنسي والوكالة الإبداعية أحد الناس اللي أتعامل معهم في حياتي اليومية في دومينوز. أوكي. طيب وش الفرق بين العمل هنا وهنا؟ يعني سؤال طويل يعني إجابته، لكن خذ راحتك ما عندنا شيء يعني خلنا ناخذها بشكل بسيط. وش يسوي هذا وش يسوي هذا.
الوكالة الإبداعية بشكل رئيسي هي مكان لصناعة الدعاية. فيأتون البراندات المختلفة أو العملاء المختلفين عشان نصنع دعاية لرسالة محددة. فإحنا دورنا في صناعة الفكرة الإبداعية، بعدين إنتاج الفكرة الإبداعية لما تطلع للساحة وتشوفها عاد في التلفزيون ولا في القنوات المتعددة. لما تكون أنت العميل أو أنت البراند، أحد مهامك هي الدعاية وليست كل شيء. لما نتكلم عن التسويق أوسع بكثير، وهذه نقطة يعني تستحق الإشارة. عادة الناس يشوفون التسويق يشوفونه كاتصال تسويقي، حتى بعض الجهات تشوف القسم كامل قائم على الاتصال التسويقي، وهو جزء من مكونات التسويق، أو زي ما يقولون بالإنجليزي marketing communication. الاتصال التسويقي جزء من أحداثه اللي هو الدعاية، أنك تصنع الدعاية والإعلان وتحاول توصل رسائل معينة. لكن التسويق، وهذا اللي لمسته في دامنز وتعلمته بشكل عالي جدا، هو أوسع من ذلك بكثير. وأهم نقطة هي القيمة المضافة. يعني في التسويق لو ترجع الأساسيات، أساسيات التسويق، أنت يبيلك تبدأ من قيمة مضافة ثم تنتقل إلى اتصال تسويقي. وش القيمة المضافة؟ قد يكون سعر، أنت عندك منتج سعره أفضل من كل الأسعار الموجودة والمنتج ممتاز. قد يكون خدمة ممتازة، يعني عندك خدمة تتفوق على جميع المنافسين. قد يكون عندك صورة ذهنية ممتازة، زي اللي يشتري شنطة مميزة جدا، شانيل مثلا ولا الفي ولا أيا كانت، فالواحد لما يشتريها يحس مشاعر معينة وحالة اجتماعية معينة أيا تكن. هذه جت كلها من أن البراند هذا عبر الزمن قدر يخلق فاليو أو قيمة، والقيمة هذه كانت هي إن إحنا براند كويس، ولما تقتني مقتنياتنا حتحس بمشاعر معينة. في التسويق في أصله أو البزنس في أصله هو أنك تجد قيمة مضافة. يجي بعدها في نهاية المطاف الدعاية. الدعاية هي وسيلة لإيصال القيم المضافة. إذا عندك قيمة مضافة قوية فأنت بتوصلها للناس، وهنا تجي أهمية الدعاية أو الاتصال التسويقي. بس حين نغفل نحاول نوصل مسجز ورسائل بشكل مستمر، ولكن في الأساس أنت تحتاج القيمة. وش قاعد تسوي أنت؟ ودائما القيمة يقول لك معادلة القيمة. القيمة هي يا منتج قوي، يا خدمة قوية، يا صورة ذهنية جذابة، أو سعر جذاب. والسعر الجذاب يشمل العروض أيضا. لما تروح المطاعم، سوق المطاعم لو تطلع في الآن تشوف يقول لك ب 16 ريال، ب 15 ريال. كل هذه محاولة لإيجاد قيمة ثم انحطت كوسيلة كإعلان. بس في البداية القيمة هي 16 ريال، وممكن تلقى قبول ولا لا. هنا تجي أهمية الجمهور المستهدف، وأنت قاعد تستهدف مين، وهل هذا الجمهور فعلا مهتم بهذه القيمة أو لا، وتنطلق من ذلك. أوكي. هذا الشيء تعلمته في دومينس؟ يعني لمسته. هذا تقرأه في الكتب كثير، تقرأه دائما وتطلع عليه دائما، تسمع عنه كثير، بس لمسته بشكل واضح لما اشتغلت في دومينس. يعني الوعي وأنت في وكالة دعاية وإعلان ما يكون عندك هذا الوعي، لكن لما تشوف الزاوية المختلفة تماما تبدأ تستوعب، لأنك تشوفها منعكسة على أرض الواقع بشكل واضح، كيف تغير القيمة أو تبني قيمة معينة وتصل. وهنا نقطة مهمة جدا، أن القيمة يعني ما هي عملية تسويقية، هي كل البزنس مرتبط في القيمة. على سبيل المثال لو ترجع الداونز بيتزا بأمريكا في بداياتها كان عندها قالت لك 30 دقيقة ولا ببلاش. هذه قيمة متعلقة بالخدمة، أنا أوعدك أوصل لك في 30 دقيقة ولا أخذها ببلاش. التسويق فعليا ما هو بكل شيء. هنا في تشغيل، في ناس يشغلون هالشيء، في جهة تشغيلية فيها ممكن البلاش هذا في قسم المالي يشتغل. لما تفكر فيها تلقى عوامل البزنس كلها قاعد تصنع القيمة معك. هي الفكرة تسويقية، بس اللي شغلها ونفذها وكذا كل المنظومة. عشان كذا منظمات بذاتها تنتج القيمة، ثم أنت كمسوق الاتصال التسويقي منها توصل القيمة للناس، للجمهور المستهدف، لأن حسافة تصنع قيمة زي 30 دقيقة ولا ببلاش ولا أحد يدري عنها. هذه قيمة قوية جدا، وصلها، خل كل أحد يدري عنها، لأن لو وصلت للناس سينعكس ذلك على المبيعات على طول. والأكيد إنه ما يمديك تروح تقول 30 دقيقة وأنت ما عندك هالتشغيل اللي يخليها. هذه المصيبة طبعا. أحيانا لما أحد يسوق الوعد الغير حقيقي الناس بيجون والتوقعات تكون مو مضبوطة، في النهاية بينعكس سلبا عليك، لأنه مو بالهدف تجيب عميل واحد. الهدف اليوم تبقي العميل، يجي العميل ويشتري مرة ثانية وثالثة وتبني معه قصة، لأن تكلفة جلب العميل عالية جدا مقابلة في إبقاء العميل. إذا قلنا واحدة من الحين عندنا التسويق إنه مفهوم أكبر، واحدة منها الاتصال المؤسسي
أو اتصال تسويقي. اتصال تسويقي واحدة منها، هو الطاغي والسائد. وكثير الناس يقول تسويق يقصد اتصال تسويقي. وش في نقاط ثانية أكثر أهمية إذا نقدر نقسمها ونخليها؟ أنا حاولت أبسطها جدا وأقول لك إنها قيمة مضافة. القيمة المضافة أنا أشوف هي زبدة التسويق. يعني ترجع عند في أسس عاد يعني أكاديمية لها زي الفور بيز، الديستريبيوشن، البليسمنت وين بيكون، البروموشن اللي تصنعه اللي هو جزء من القيمة، بس كلها تعود إلى قيمة مضافة. لما تقول أنا موجود في كل مكان، هذه قيمة مضافة. لما يكون مكان موجود جنب بيتك، هذه قيمة مضافة لك. يعني بدأ ما ندخل في تعقيداتها، هو سؤال بزنس قبل ما يكون تسويق. وش القيمة المضافة اللي أنت تبغى توصلها؟ يعني حتى في 8 تلقى لو تفكر أنت قاعد تقدم قيمة مضافة معينة، نوعية محتوى معينة لجمهور معين، وبالتالي هذا الجمهور يجد قيمة مضافة من 8، فمبسوطين كلهم مع بعض. يمكن في واحد مهتم ثاني ما درى عن 8 صحيح، فينا يبي له اتصال. فهذا يعني باختصار شديد جدا. بس القيمة المضافة هي الشركة أصلا، يعني هي سبب وجودها. يعني لما نجي ناخذ ما أدري وش القيمة المضافة حق دومينوز مثلا، إنه سريع ورخيص، يعني في عدة ولذيذ. شو لذيذ؟ إيه يعني إحنا نقول أطعم بيتزا مثلا، يعني أطعم بيتزا رخيص وبسعر معقول، نصيغها بهالشكل. بس أنا هذا دومينوز، يعني فاهم إنها هذه الشركة. فهل أنت تقول إنه الشركة هي لأن إحنا قسمنا فكرة تسويق وتشغيل وكذا عشان تسهل علينا. يعني لما ترجع لأساسيات العلوم وأساسيات الأشياء ترى شيء واحد، بس التقسيمات المتعددة هو لتبسيط الفهم وتبسيط الأدوار. فهي فعليا ترى كلها يعني التسويق مرتبط بالتشغيل، مرتبط بالمال، مرتبط بكل الأشياء. فعشان كذا ما أحب أو شخصيا ما أفضل العزل. إذا الشخص لازم يكون مستوعب هذه التفاصيل كلها عشان يتعاطى مع الأشياء بشكل أفضل. دور التسويق من هذه العملية كلها تبدأ في محاولة إيجاد القيم المضافة بوسائل متعددة، قد تكون بأنه مؤثر على السعر، فيبدأ يشتغل مع المالية، يشتغل مع الموردين، يشتغل السبلاي سنتر الموجود يقول لك نقدر ننقص السعر، فيبدأ يدفع، تكون هذه منظومة مقادة بالتسويق. أحيانا بعض المنظمات التسويق يدف، بس هو القائد فيحاول يدفدف لأنه يعتقد أن هذه القيمة لو نكلمنا عنها للناس بتجيب نتائج عالية. بس تعالوا يا سبلاي أيا كان اللي يشتغلون في الشركة، التشغيل، التكاليف، كذا كذا كذا، ممكن تأثر. وهذه تنعكس حتى على السي او. احيانا السي او بفكر تسويقي يبدا يفكر بهالشكل، انا احتاج اقول هالقيمه علشان ابدا اثر. اعطيك قصه في دومينوز. يعني انا قلت لك الايمج، الصوره الذهنيه، المنتج، الخدمه. في مؤخرا السنه الماضيه حاولنا نجد قيمه مضافه لان السوق متشبع وحرق اسعار ومشاكل. فاحد القيم المضافه اللي وصلنا لها اللي هي بدون شروط. شفنا سوق البيتزا دائما تلقى فيه ملاحظة تحت لا يشمل توصيل إلا الأونلاين، ما يشمل الفروع، لازم من قنوات معينة، العجينة الإضافية عليها تكلفة. والآن في يعني حتى القيمة المضافة تقصي فيها مبدع أو كرياتيف. فقلنا ماذا لو شلنا كل الشروط وقدمنا عروضنا كاملة بدون شروط؟ فهذه كانت الفكرة. طبعا ما أقدر أطلع فيها على طول، هذه لها انعكاس على تكاليف، لأن انحطت هي في الأساس لإدارة التكاليف، لأن هنا في تكلفة أعلى من هذه التكلفة، العجينة هذه لها تكلفة أعلى من هذه التكلفة. مع الحسبة مع القسم المالي تكتشف أن أوكي بنضحي بهذه التكاليف في مقابل إيصال قيمة أعلى للزبائن يعني. وفعلا صار في اتفاق داخلي وأطلقنا فكرة بدون شروط، وصارت عروض دومينوز اليوم تشوفها دائما بدون شروط، تأخذ بيتزتين أو أكثر بشكل معين، عرض كذا شلنا من الشروط. وصارت حتى مؤثرة على القرارات المستقبلية للعروض، إنه يجب ألا يكون فيها شروط عشان نحافظ على هذه القيمة. فمثلا أوجدنا قيمة مضافة فقط من فهم السوق ومن كيف السوق شكله اليوم، وحاولنا نطلع بشكل مختلف. فهذه قد تكون قيمة مضافة للجمهور المستهدف. طيب اليوم أنت بعد ما عملت مثلا 2 سنين في التسويق، ومن هذا العمل أنت جالس تشتغل مع وكالات إبداعية صح؟ إيه بطبيعة الحال، وكالات إبداعية وغير إبداعية، لأن عالم وكالات واسع جدا. في الإبداعي، في وكالات البحث، في وكالات تدير السوشيال ميديا، في وكالات يعني تقوم بشراء القنوات الرقمية. فعالم وكالات ضخم جدا. كيف شفت أنت يوم أنت صرت تنظر إلى هذا، خصوصا الوكالات الإبداعية بما أنك كنت في السابق، فكيف نظرت له من زاوية؟ في مصطلح بالإنجليزي يقول لك بارادايم شيفت،
اللي هو كيف يتغير مخك لما تنتقل من مكان إلى آخر. وفعلا لما تروح للزاوية الثانية تبدأ تشوف الأشياء من زوايا مختلفة. فالاختلافات أهمها كانت أن أنت في الوكالة الإبداعية تلقى في نفس أن العميل ما هو فاهم أنا عندي الرأي الصحيح، في عندك النفس هذا دائما. في الواقع لما تنتقل للزاوية الثانية في أشياء ما هي متعلقة بالتسويق بشكل مباشر. العميل قال لا لأنه ممكن في مشكلة تشغيلية هو يشوفها أنت ما تشوفها، ممكن في مشكلة تنظيمية، يعني أحيانا في لازم موافقة ثم موافقة ثم موافقة من مدير ثم مدير ثم مدير. فهذا التحديات هذه يمكن ما تبغى تدخل فيها كإدارة تسويق، ممكن تعطل الوقت، أنا مستعجل. هذه كلها صعب يفهمها اللي يشتغل في وكالة إبداعية، وبالعكس لما يفهمها بيبدأ يتعاطف، ولما يبدأ يتعاطف يبدأ يستوعب تحدي المنظومة أو سياق المنظومة، وبالتالي بيقدر يقدم حلول منطقية أكثر. يعني على سبيل المثال نسمع أحيانا من وكالة إبداعية خلينا نجيب جهاز معين ونحطه في المكان ونبدأ يصير الجهاز هذا يشتغل بشكل معين، وفكرة خرافية وفعلا فكرة لطيفة. لكن أنا أبدأ أفكر عندي 270 فرع، شلون ببدأ أنشر هذول كلها، وبين بحطها، وكيف اللوجيستكس تبعها، وكيف المحافظة عليها، وكيف المينتنس. 70,000 سؤال ما هو بتسويقي ولا إبداعي ولا لها دخل، هو أسئلة عملية كيف هذا الشيء ممكن يكون. هذه ما يشوفها غالبا اللي أي مورد، يعني مو بلازم وكالة إبداعية، بس أنت خارج السياق وخارج المنظومة قد لا تستوعب تحديات المنظومة بذاتها، لأن لها تحديات خاصة فيها. وهنا دور مدير التسويق أو اللي يشتغلون في إدارة التسويق إنهم مستوعبين المنظومة، وبالتالي يقدر يكون حلقة وصل ممتازة بين الوكالة الإبداعية والمنظومة ككل، إن هي منظومة ككل وليس قسم الحالة يشتغل. فهذا أحد الأشياء اللي كانت واضحة جدا. الوكالات الإبداعية هدفها تسوي شيء جميل ولطيف، لكن في النهاية مو اللي يبيع دائما شيء جميل ولطيف، اللي يبيع أحيانا قلت القيمة مضافة. وفعلا شفنا لحظات أحيانا عرض معين يجيب نتائج بدون ما يكون في يعني فكرة إبداعية معقدة. وأحيانا بعض الأفكار الإبداعية المعقدة الواحد ما يفهم ايش تبي منه. تشوف الإعلانات أحيانا يجيك كذا إعلان كذا كرياتيف، لكن ما وش السالفة. فهي مهم جدا، وهذا يعني تعلمته أن الوضوح في المسج والرسالة قد يكون أهم بكثير من الفكرة الإبداعية. ثاني شيء أن الفكرة الإبداعية إذا ما هي واضحة كل شيء ما له قيمة، حتى لو انك سويت شيء مو طبيعي إذا ما حد يفهمه وش الفائدة. فهو مو فن. أحيانا الفن يمكن ما له معاني، لها حاسيس، وتحس أن هذا شيء فني بحت. لكن الدعاية ما هي بشيء فني بحت. الدعاية رقم واحد الوضوح، رقم 2 تصل للناس المستهدفين، 3 تجذب انتباههم. وهنا تجي فكرة الإبداع. يعني جذب الانتباه كوسيلة مهمة. أنك ليش أنت تدفع فلوس لوكالة إبداعية عشان تسوي إعلان مختلف؟ يجذب الانتباه. وبالتالي يعني ودومينس كانت تشتغل مع الوكالات الإبداعية محلية في الغالب في السعودية؟ في الغالب بالعكس محلية. هل كنت تشوف فرق يعني وانت هنا كنت تشوف فرق بين المحلي والوكالات العالمية؟ شخصيا ما قد اشتغلت مع وكالة عالمية كعميل يعني في سياق العميل بصفتي الشخصية، لكن نشتغل مع وكالات محلية بشكل رئيسي. والهدف يعني هي التحدي اليوم اللي يواجه سوق الدعاية والإعلان، إن سوق الدعاية والإعلان قاعد يتغير. يعني سابقا كان في زملاء في المهنة، لكن كان السوق ما يتطلب محتوى معقد أو يحتاج محتوى قصصي معقد. اليوم مع وجود اليوتيوب والقنوات الرقمية كلها وصناع المحتوى، أن أخوك الصغير قاعد يصنع محتوى اليوم، فكلنا قاعد يصنع محتوى. فصار اليوم في احتياج محتوى محلي. الدعاية التقليدية القديمة ما حد يعني يستصيغها نمر. صار في تحدي هنا، أنا أحتاج محتوى محلي أصيل يجذب الانتباه. وهذا قاعد يعيد تشكيل سوق الدعاية والإعلان، لأن القدرات موجودة في سوق الدعاية والإعلان ليست جميعها من الجنسية السعودية، بالتالي ما هم من أهل البلد، فيصعب عليهم إيصال قصة مناسبة، إنسايت معين عن لغة معينة فيها صعوبة. طبيعي أنا لو تحطني في بلد ثاني بيصعب علي جدا يكون في اتصال ملائم. فاليوم قاعد يتشكل السوق من جديد، وهنا جاء دور الوكالات المحلية، لأنها بدأت تصنع مواهب، وصارت هذه المواهب تشتغل بشكل احترافي في مجال الدعاية والإعلان، ولنا شيء جديد. فالسوق لسه قاعد يتشكل، يعاد تشكيله وقاعد ينضج. في اليوم من أكبر التحديات اللي نواجهها كمسوقين وناس صناع دعاية وإعلان وفي هذه الصنعة،
إن نبني المواهب. اليوم هي التحدي الأكبر كيف نبني قدرات محلية قادرة أنها تصنع في عدد لكن لا يكفي. السوق فيه طلب عالي ونحتاج مواهب أكثر وأكثر وأكثر، ولا نحتاج موهبة فنية واحدة وتسوي في عمل فني، نحتاج موهبة فنية تقدر تعتمد عليها، لأنه في النهاية بزنس بيكون وعلاقة عمل وفي توقعات وفي ديدلاين وفي تفاصيل. فكل ذلك مؤثر جدا، يعني مؤثر جدا في هذه الصنعة اللي قاعدة تتشكل. في اليوم مش ملامحها الله أعلم قاعدة تتغير. شوف في لاعبين قدامى وفي لاعبين جدد داخلين الساحة زي وكالتنا TTB، قاعدة من الجهات ومع الزملاء في السوق اللي قاعدين نعيد تشكيل هذه الصنعة. ولنا يعني وغيرنا لنا دور كبير في يعني إيجاد بيئة مناسبة لاستقطاب المواهب وتنمية المواهب، وبحيث أن السوق يكبر أكثر ويتعقد أكثر. طيب بما أنك فتحت TTB ودي أعرف يعني هي شركة أنت أسستها، شو اللي خلك تطلع منها؟ أسستها أنا وزميلي يعني فيصل يعطيه العافية، وكان والله عدة أسباب. يعني أنت ما طولت يعني كم؟ 3 سنوات. 3 سنوات في شركة ناشئة أنت يعني ما بدها تقول بسم الله. إيه بالضبط. هو شيء شخصي بحت، لكن خل أعطيك الفلسفة تعود لفكرة وجود ديدلاين. يعني حتى في دامونز كان عندي ديدلاين، في TTB عندي ديدلاين، الآن عندي ديدلاين غير معلن. فأحط ديدلاين للأشياء، لأن TTB كان ديدلاين نهاية 2018. الديدلاين فكرته أن يكون في قرار مو بتضيع السالفة، لأن الناس عادة يبدون شيء وصعب اتخاذ القرار، صعب جدا جدا اتخاذ القرار، ينسى يمشي. فلما تحط وقت محدد لاتخاذ القرار، وهو هل أبغى أمشي، هل أبغى أوقف، هل أبغى أكمل. فكانت اللحظة كان عدة أسباب حقيقة. كان ودي أستوعب يعني موضوع اللي نسميه إحنا consumer good، إنك تبيع منتج بسيط لمئات الناس وعشرات الناس وآلاف الناس. واحد قاعد في شمال المملكة يمكن يأخذ المنتج تبعك. في الوكالة أنت كل مبيعاتك وكل عملك كان قائم على اللي نسميه business to business، أقعد معك نتقهوى ونقفل ديل. صح. بس التسويق مو هو مبيعات، التسويق هو أنك كيف تغير وأنت قاعد في مكتبك تبدأ تنشر وسائل معينة وتعيد تركيبات معينة بحيث أنك تؤثر على الشخص يمكن ما تلتقي فيه أبدا. فكنت أبغى أتعلم هالشيء، ولذلك يعني فرصة دامونز كانت بالنسبة لي جيدة جدا. السبب الثاني شيء شخصي أيضا، حسيت أن فجأة يعني أنا في مكان يعني ستارت اب لسه ناشئة، لكن ودك تتعلم الناس سبقوك في العمل كثير. ففي TTB كانت لسه شركة ناشئة قاعدة تتكون، وأنا كشخصي ذاتي ما حسيت تعلمت يد. فوجودي في دامونز تعلمت من يعني في ناس أكثر مني خبرة وعلما، الأستاذ إبراهيم الجماز، إبراهيم السحيباني، كانوا أحد الاثنين اللي أثروا علي كثيرا، وفي مجموعة ضخمة أثرت علي في المنظومة. فهذا كان سبب ثاني شخصي، تقوي عودك على قولتهم. يعني أحيانا واحد يحس إنه فاهم بس لسه هو يعني الوعي بالذات أعتقد إنه مهم، ما أعتقد كنت مستعد. فكانت ودك شوي تخضع نفسك وتعلم نفسك بعض أدبيات العمل وأدبيات المهنة. 2 إنك تكون في بيئة معقدة أكثر من بيئة صغيرة. لما تأسس غالبا أنت يعني في موضع تقدر تأثر على القرار بسهولة. لما تدخل في شركة لا، أنت ما أنت بالحالك، في مدير، في زملاء، في إدارة أخرى. هذا التعقيد ودك تعيشه، وبالنسبة لي كان يساعدني تجهيز المرحلة مستقبلية. كذا كانت الفلسفة يعني. طيب ودي أعرف كيف أنت شفت، يعني ما أنك تكلمت عن شكلين، ففي الشركات الناشئة والصغيرة عادة يكون فيها السرعة هي المعيار الأهم والأوضح والأبرز، وهو العامل اللي ممكن يكون إيجابي أو يكون أحيانا سلبي. في الجهات الكبيرة والأكثر نضجا يكون فيها البطء هو الحاضر، البيروقراطية اللي تخلي كل قرار يجلس يمكن كم شهر علشان يتم موافقة على تغريدة يمكن. بالضبط. الفرق بين هذه لو تعطيني كذا كيف شفت طبيعي في فرق كبير. يعني خلينا نرجع للأساسيات. هي صراع دائما بين السرعة والتحكم، هي محورين كذا على جنب. وفي كل أنا بالنسبة لي أي قرار تتخذه لازم تفكر في هالموضوع، وش بيأثر على السرعة وش بيأثر على التحكم.
الشركات الناشئة ما تهتم كثير للتحكم. أنا أبي أسرع، أحتاج أعيش، أنا بموت لو ما يعني ممكن أطلع من السوق. فهدفك تصير سريع جدا، تغير كثير، تجرب، تحاول لما تصل إلى قيم مضافة، وتبدأ تلقى الماركت فت ولا البرودكت فت ولا أيا كان اسمه، بحيث أنك تقدر فعلا تنتج دخل مستدام. ثم تلقى الشركات الناشئة شوي شوي تتعقد وتتجه إلى التحكم، فتروح الشركات مدرجة في سوق الأسهم مو بهدفها أبدا السرعة، هدفها أن ما نجيب العيد. طبيعي جدا. أنا أشوف أنه يعني أحد الزملاء دخل في جهة ضخمة كان يشتكي أنه بطيئين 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 بطيئين. يعني أنا آسف يعني، بس أنت داخل هالمنظمة واضح الفاليوز تبعها والقيم تبعها أنها تكون تحافظ على المكان، ما تجيب العيد. الحوكمة عندها أهم بكثير من السرعة. إذا أنت مهتم جدا في السرعة أدخل في شركة لسه ناشئة تقدر السرعة أكثر. ففهم المحور السرعة والتحكم هو أتوقع أصيل. بعدين يجي بعدها أنت وين تبغى تكون في هذا المحور. يعني في كل قرار إداري، هل أنا أبغى أزيد التحكم ولا أزيد السرعة؟ هل أبغى تقل الأخطاء ولا أبغى أخذ قيمة السرعة؟ هم بغلط، هم متضادين، هم كلهم فيهم قيم وكلهم فيهم مشاكل. وأنت كقائد تحتاج تختار الشيء اللي يعطيك القيمة الأفضل وفقا للسياق اللي أنت فيه، وفقا للمرحلة اللي أنت فيها، وفقا للناس اللي حوالينك، وفقا لوضع السوق. في 70,000 شغلة ممكن تأثر في هذا القرار. وهنا تجي القائد من أهم سماته هو جودة الحكم. اتخاذ القرار يكون في حكم معين، وكيف هذا الحكم فعلا مؤثر في يعني إن هل هذا قرار حكيم ولا مو بحكيم، أو هل هذا الحكم جيد أو لا. عشان كذا يفرقون الناس. لأن قرارات كلنا نتخذ قرارات يعني، لكن هل القرار جيد أو لا هنا في حكم قبله، في جادجمنت حصل وطلع القرار. طيب كيف قدرت تتعامل مع هذه المسألة كعملك في دومينز؟ اليوم يوم دخلت انت دومينز صار كل شيء محسوب، صح؟ إلى حد ما. دومينز شركة متوسطة وقتها، فبالتالي ما هي جدا معقدة أو وصلت المرحلة، وهذا بالنسبة لي على الأقل بشكل شخصي حجم مناسب جدا. لأن في كنترول تحكم وفي سرعة مقبولة. أنا تعبت شخصيا لأني شخص أحب السرعة يعني، لكن قاعد هذا جزء من التهذيب الذات، إنك كيف تبدأ تحاول تتعامل مع المعطيات المختلفة. إن في إدارة أخرى، في مدير، في اعتبارات أخرى، أنت بالحالك هنا ما أنت بتسوي الشيء وتمشي. وهذا كلها جزء تعلمته بشكل عالي في دومينز. أوكي. يعني كذا اللي جاء في بالي كيف بيكون التعامل مع إذا جيت تبغى تأخذ، إذا تبغون تنزلون تغريدات، هل هي تمر على يعني أكثر من أحد إلى يتم الرد عليها؟ في وضعنا كان أبسط، كنا سريعين في دومينز على الأقل. أوكي. يعني ما كنا معقدين بهذا الشكل. في إدارة التسويق يعني كانت الأمور أبسط بكثير، في تحميل مسؤوليات أعضاء الفريق يعني كانت قادرة على تحمل الأخطاء اللي تنتج لأن العيد يجي. هي فلسفات يعني إداريا أو في فلسفات. شخصيا كمدير لهذه الإدارة كنت أعتقد أن لا مانع من الأخطاء، بالعكس يعني أدعس والقلب حافظ، يعني الله الحافظ، توكل على الله. لأنه تحميل المسؤولية يزيد في سرعة الإنجاز أولا، تطلع ابتكارات متعددة، لكن الأخطاء لازم ما تنعاد، وتثق أنت أن الشخص المناسب في المكان المناسب. في خطر، ما في ريسك، يعني دائما في ريسك مع كل شيء تسويه. شخصيا كنت مستعد لهذا الريسك، لأن في النهاية بوجهي بيكون بوجه الفريق كاملا، بس ما في مشكلة. يعني طالما أن إحنا قاعدين نتقدم بسرعة ونحاول نوجد يعني بيئة آمنة. حتى كان وهيم الجماز الCEO يشجع ذلك، يعني عندنا مصطلح يقال إن بيئة آمنة إنك تفشل، فجرب عادي، يعني اغلط، جيب العيد. هذه بيئة تحتاج جرأة عالية لأن فيها تكاليف، أحيانا فيها لخبطة، بس كيف تحطها بإطار ضيق بحيث إنك ما تجيب العيد بشكل واسع. وهذا تبدأ الأشخاص يبدون يتبنون هذه الفلسفة وينطلقون منها. طيب ودي إنك ما أدري إذا يمديك تجاوب، يعني هي بس إني إيش المشكلة الحين؟ الحين في شركات دائما تحط هذه الشعارات اللي إيش كان الشعار في دومينز حق الفشل؟ بيئة آمنة إنك تفشل، يعني بيئة آمنة إنك تفشل، بس إذا فشلت ترى يعني يا ويلك. هذا يجي الاتساق يعني في القيادة. رقم واحد في القيادة، الناس يميزون الموهوب، يعني أذكي الناس، أي أحد ذكي،
فلما في مسجات أو رسائل تصل لك وتشوف عكسها، يعني يقول عادي جدا نسوي كذا بعدين فجأة أهزك ولا عاقبك ولا كذا، هذا عدم اتساق. في الناس ما حتى لو قلت اللي تبي الناس ما راح يؤمنون بهالشيء، لأن الناس يتعلمون من سلوكك. ففي دامنس طبعا أنا كنت أشوف لا العكس، كان في اتساق جيد جدا مع المسجز، لكن هو تذكير دائما نفسي ولأي أحد أن إذا كنت تقود منظومة معينة وش مدى اتساق أقوالك مع أفعالك، لأنه مؤثر جدا. مهما قلت وتكلمت في النهاية اللي على أرض الميدان هو اللي بيحكم. إذا أنت تقول خلنا نسوي كذا فجأة لما يصير كذا تطلع مصيبة تبدأ تلوم، أنا أحس مو بقيادة جيدة أبدا، بالعكس قيادة لا تدوم. الناس يفقدون الإيمان أو المورال يعني لو قلناها، لأن القيادة كلها إيمان. ترى أنت تؤمن بهالشخص ولا ما تؤمن؟ إذا ما آمنت فيه لو يحرك الدنيا فوق وتحت ما تغير شيء. وش اللي يخلي الناس تفقد الإيمان بالقائد؟ أنا بالنسبة لي عدم الاتساق. عدم الاتساق أقصد فيه أفعال ضد الأقوال، وعود بس ما تتنفذ، كلام معين فجأة ما ينعكس في أرض الواقع بشكل واضح. كل هذه كلها فكرة بسيطة اللي هي عدم الاتساق. إذا القائد غير متسق مع نفسه ومع الناس بأقواله بأفعاله بسلوكه، الناس يفقدون الإيمان فيه. وإذا فقدوا الإيمان بالقائد ما يقدر يسوي شيء، لأن فعليا القائد ما يسوي شيء. لو ترجع لأصل القيادة فعليا مو هو يسوي أي شيء بيده، هو قدرته على التأثير بحيث أنه يخلق جموع تقدر تدف لرؤية معينة. إذا الناس ما آمنوا بهذه الرؤية، وهنا تجي أحد سمات القائد القدرة على أنه يوصل فكرته بشكل واضح ومؤثر ومقنع. 2 دفع الناس لهذه الرؤية بأنهم يعملون باتجاهها. إذا ما آمنوا بالفكرة ولا آمنوا بالشخص ضاعت. فحتى لو أنت قائد منظومة تقدر تتوجه إلى أساليب إدارية بائسة، تبدأ تفرض عقوبات، تبدأ تحاول بوليس وشرطي، وأساليب ضعيفة جدا جدا من الإدارة اللي أعتقد أنها لن تدوم في بيئات جدا فيها تنافسية تزداد مع الوقت. البيئات فيها تنافسية ما تقدر تجيب ناس كويسة، ما تقدر تجيب أنظمة كويسة. أنت قاعد لأن هذه الأنظمة تجيب ناس معينة وتطلع ناس معينة، وأنت ما تبي أن مجموعة معينة من الناس تمشي معك بعصا الجلاد. يعني أساليب قديمة جدا ما أتوقع أنها. طيب كيف يخلق القائد لفريقه إيمان بالرؤية والفكرة اللي عنده؟ والله أعتقد تبدأ هي بالوضوح. وجهة نظري يعني في TTB على سبيل المثال قاعدين نحاول بقدر الإمكان أن نكون قيادة بالقيم. مثلا في عدد كبير من القيم موجودة ونحاول نأصلها. مثال أهم قيمة لو تدخل المكتب تلقاها قدامك نسميها human growth أو نمو الإنسان، لأن زي ما قلت لك السوق قاعد يعاد تشكيله، والسوق هذا يحتاج مواهب وكوادر. ففعلا نماء الإنسان هو رقم 1. إذا نما هذا الإنسان البزنس بيتحسن، هذا الإنسان بيتحسن، والإندستري بتتحسن، والبلدة بتتحسن، كلها بنتحسن. نماء الإنسان فهذه قيمة يعني نؤمن فيها بشكل عميق. وجدت بعدها قيم أخرى تساندها. مثلا من القيم اللي عندنا نسميها experiment or die، جرب ولا بتموت. فالتشجيع على أنك تسوي experimentation. الشغلة الثانية أترضاها لعملك، يعني سؤال موجود أترضاها لعملك، وجاية من سياق محلي بحت يعني سابق، بس إن هدفها لن تصل للنماء إلا بأنك تسأل نفسك السؤال، لا مو علشاني ولا عشان فلان ولا علان، أنت اقعد مع نفسك أترضاها لعملك؟ إذا نعم انطلق، لأنك إذا ما جاوبت على هالسؤال، وهذه قيمة أصيلة نحاول نعززها. قيمة أخرى يعني فكرة الفريق، نؤمن بفردانيتك، أنت رهيب وأنت رهيب وأنت مميز، لكن حنا مع بعض أرهب. فالفكرة هذه أن حنا فريق واحد متماسك لنا قيمة أعظم من أن أفراد جيدين. ومنعكسة في كرة القدم، يعني في لاعب فنان بس الحالة ما يسوي شيء. فكرة الفريق. تجي فكرة أخرى النية الطيبة، تدخل في المكتب تلقى مكتوب good intentions أو النية الطيبة. لأن مهما سويت إذا الناس بينهم وبين بعض قلوبهم ما هي طيبة على بعض، وكل حاسس أن هذا يحفر لي وبيئة سياسية ولا يمكن، كل المجموعة نزلت وانت تبي المجموعة كلها ترتقي. وقس على ذلك، يعني عندنا عدة قيم
وهذه الفلسفة أن لما تكون في قيم تبدأ ترجع لها دائما، بتساعدك كشخص قيادي ولا شخص في المنظومة أنك عندك أساس ترجع لها، مرجعية ترجع لها، زي المجتمعات، زي الدول عندها دستور، المجتمعات عندها عقيدة معينة أو فلسفة معينة. المنظمات هي مجتمع صغير تحتاج أنك يكون لها أساس قيمي وأساس فلسفي. حنا بالنهاية بشر قاعدين في مكان معين لغرض معين، فهو مجتمع يحتاج أساس فلسفي. فأعتقد رقم واحد سؤال صعب، يعني ما هي فلسفتنا؟ ما هي القضية؟ ليش احنا موجودين هنا كل يوم؟ وش الأشياء نستند عليها لما نضيع؟ اللي أسمعه وهذه الحقيقة، هذه كلام فاضي أو مثالي أو بعيد، ايديالستيك. الحقيقة نعم هو مثالي، ونعم هو بعيد المدى، لكن هذه فكرة القيمة. القيم هي في ذاتها إنها قيم مثالية، وترجع الفكرة الإيمان يزيد وينقص، فهي قيم تؤمن فيها. وفكرة الإيمان قائمة على أنها يزيد وينقص. في لحظة معينة منظومة قد تكون بعيدة كل البعد عن قيمها، لكن لا يلغي وجود القيم. يعني ممكن إحنا في TTB اليوم بعيدين عن قيمنا، قد يكون ذلك، لكن عندنا على الأقل البوصلة، ترانا بعيدين. فكقائد وكفريق عمل وكل الناس لازم نبدأ نصحح المسار. استخيل ما عندك الأساس الفلسفي ولا أساس المرجعي، هذا وش بتسوي؟ أنت بعدت ورجعت رحت، ما حد يدري. فتأسيس القيم واللي بناء عليها أصلا يتأثر التوظيف، يتأثر فريق العمل، يتأثر توجهاتك المستقبلية، بيأثر على أشياء مرة كثير. والأهم يرجعك للصواب، ولو بعد حين، حتى لو بعد سنوات ترجع للصواب. وحتى أيضا يرجعك يكون مرجع لك في القرارات الصعبة لما تجي مواقف صعبة. يعني البزنس بطبيعته فيه صعوبة، فيه تحديات صعبة. طيب على أي أساس أستند؟ القيمة مرجع. فأعتقد هذا شيء مفقود في بعض المنظمات. أعتقد مهم جدا يكون موجود، لأن في النهاية هي علاقة إنسانية قبل ما تكون علاقة عمل. أذكر في شيء في هارفارد بزنس ريفيو كانوا يقولون أنه هناك أنه من 10 إلى 20% من وقت كل قيادي يجب أن تصرف في إعادة ترتيب وإعادة النظر إلى الرؤية والقيم والأهداف اللي واضعينها في الشركة. بس ما مدى كيف يحقق القيادي أو من يقود المنظومة أنه يجد الوقت لضبط هذه الأشياء؟ لأن مع الوقت مع العمل أنت تنسى أنك تعيد ترجع إلى أنك تنظر إلى هل المنظومة ماشية مع القيم، هل هي في اتساق مع القيم اللي جالسين نسويها. هذه المسألة ما بين العمل اليومي وما بين إعادة ضبط البيئة القيمية والمنظومة. تحدي مو بسهل، يعني بعيد عن مثاليات، تحدي مو بسهل. وجهة نظري اليوم حتى في يعني سياقات كثيرة تقول تنصح بالابتعاد، انك تبتعد، تاخذ وقت، تبعد عن الأعمال اليومية، لأن الأعمال اليومية تخليك ضيق الأفق، ودائما تحس بالضغط وتحس إنه عاجل عاجل عاجل. أحيانا قد يكون من الحكمة أنك تتجاوز الكثير من العاجل، تخليه يصير في مشكلة مشكلتين في سبيل المنفعة الأعظم. فتلقى اليوم في يعني ثقافة زي إن لازم تأخذ وقت لوحدك، فكرة التأمل، المديتيشن، كل هذه الفراغات اللي تأخذها تعطيك صفاء ذهني إنك كيف تعكس هذا في أرض الواقع، تبدأ تشوف المشاكل. لأن بلا شك اللي غايص في الميدان ما يشوف مهما كان. دامك غايص في الميدان تشوف، غير في الجمهور. فكيف تنتقل للميدان وترجع من الميدان بشكل مستمر، أعتقد يساعدك كثير كقائد وأيا كنت في تصحيح المسار. حتى مو لازم قائد، حتى لو أنك إنسان طبيعي في حياتك، مهم جدا واحد يتوقف، يأخذ مساحة ويسأل. الناس يحسون بضغط أنه وقت ضايع. لا، مو وقت ضايع. صدقني تصحيح المسار هو اللي تحتاجه في عالم مزدحم جدا بالمعلومات، بالأشغال، في 70,000 شغلة ثانية. ومهم هذه الدخول والخروج. انك داخل طول الوقت مصيبة، لأنك يمكن تضيع أو تطحن بدون ما تحس، وانك خارج أصلا انك ما سويت شيء، يعني هذه مصيبة. بس الدخول والخروج يعني هو اللي قد يكون من الأشياء الحكيمة أعتقد. ودي أعرف وش دور القيادي
الدور الأمثل للقيادة؟ وجهة نظري في الموضوع. طبعا يمكن أنا أفضل شخص أتكلم عن القيادة، لكن بعطيك فلسفاتي الخاصة. يلا. يعني فلسفاتي الخاصة. رقم واحد القيم، المرجع، الفلسفة. فكرة الفلسفة هذه أعتقد أنها مهمة لأن أنت ترجعها للأصول. الشغلة الثانية تكوين الفريق. يعني من أصعب الأشياء اليوم أنك تكون فريق جيد، والقدرة على إيجاد فريق جيد مؤمن بالفلسفات والقيم، لأنه يمكن في أحد جيد بس مو متسق. فهذه أحد الأشياء. بس أنك تجد الشخص المناسب في المكان المناسب، الشخص المناسب المتجانس مع بقية الفريق. فاليوم في كتب كثيرة تتكلم وفي طرح عالي جدا عن فكرة الفريق أنه يشتغل بشكل سليم، اللي يسمونه trusting teams، أو أن التيمز تكون trusting each other. لأن إذا كان ما في ثقة بين أعضاء الفريق، بالتالي الناس هذولي بيبدون شكلهم متناغم مع بعض بس فعليا هم متناغمين مع بعض. وإذا هم مو متناغمين مع بعض بالتالي ما في خلافات كونفليكت أو نقاشات ثرية بينهم. العمل يحتاج نقاشات ثرية. في غرفة الاجتماعات تبي أختلف معك لأن سلكنا البعض جبنا العيد. فهنا تجي فكرة تجيب الأشخاص المناسبين المتجانسين في المكان المناسب، وتحتاج تؤثر بشكل مستمر كيف إنه يكون في ثقة عالية بين الجميع. أنت تأثر وهو يأثر، الموجودين كلهم يبنون مع بعض هذا الشكل لما تصل إلى نتائج مرة كويسة. في كتاب جيد عن هالفلسفة اسمه The 5 Dysfunctions of a Team. يعني هذه من الأشياء تعلمتها في دامنس يعني أو تأثرت فيها، بس كانت فعلا يعني فلسفة مهمة جدا إن كيف تبني تيم أصيل يؤثر. الشغلة الثانية وجود فريق أو ناس كويسة لا يكفي، تحتاج إلى أنظمة قوية. يعني دام في رؤية وفلسفة وقيم تحتاج ناس، تحتاج سيستم. لأن الناس الكويسة في النهاية ممكن تعيد نفسها كثير، تتلخبط، آليات العمل منضبطة، وجود نظام واضح للعمل، تأسيس هذه الأنظمة والبروسيسز بتساعد بشكل كبير أن العمل يمشي بشكل جيد. وش تقصد كذا في النظام؟ الأنظمة إن من ناحية تشغيلية بحتة لو بتكلم يعني إن هذا الشخص في المكان المناسب. تحديد المكان المناسب هو آلية عمل. هذا الشخص مثلا هو المسؤول عن جلب العملاء. جلب العملاء يحتاج إلى أن نسوي 1 2 3. 1 2 3 آليات عمل هي. وأحيانا شركة تنجح عن شركة أخرى لأن آليات عملها هناك أقوى من آليات عملها هنا. فدور القائد التأثير على آليات العمل هذه، إيجاد آليات العمل أو الدفع باتجاهها. ليش؟ لأنه ممكن يروح بكرة شخص وشيء طبيعي جدا ويجي شخص آخر. وش اللي بيحمي المنظومة؟ السيستم اللي هي عايشة فيه. الدولة لها سيستم. اليوم عندنا أنظمة كذا وأنظمة كذا وأنظمة الأحوال المدنية وأنظمة الأنظمة هي اللي تحكم علاقاتنا، تحكم عملنا، تؤثر بشكل كبير على إنتاجيتنا. تدخل في الشركات تلقى أنظمة قد تتشكل كسياسات، قد تتشكل كإجراءات، قد تتشكل كمودلز تشغيلية، نماذج تشغيلية معينة. وهذه كلها مع بعض لما تتراكب يطلع لك منظومة. طبعا هذا لا يكفي، تبي الأشخاص الكويسين اللي فيها. يعني ممكن يكون في منظومة كويسة بس في النهاية لا يكفي عندك سيستم كويس، تبي تحط شيء كويس. صحيح. عندك ماكينة ممتازة وتحط فيها بنزين غلط، يعني ما تزبط معك. فهذه العناصر لما تكتمل رؤية تيم أو people أو systems، يعني أنت تقريبا قلنا قدرت تسيطر على أغلب المهام كقائد. يعني إذا أخذنا كذا سوينا زوم على الفريق، وش العوامل اللي تصنع فريق فعال؟ سؤال صعب، بس أنا بالنسبة لي أهم التجانس والتكاملية. يعني ممكن يعني لو تجيب، ما أفهم في الكورة كثير، لكن تجيب أفضل لاعبين موجودين مع بعض يمكن ما يصنعون فريق رائع. فمن الأخطاء الشائعة جيب ناس كويس وحطهم مع بعض، يعني ما تزبط. تحتاج ناس متجانسين مع بعض. وهذا يجب توضيح الأدوار واتساق القيم فيما بينهم، لأن القيم تؤثر. فهذا بالنسبة لي أحد أهم العوامل في اختيار الفريق. 2 القدرات، لأن حتى لو كان شخص كويس شخصيته جميلة ومتمكن وكذا، حطيته في مكان أكبر منه بيضيع فيه، وكان أصغر منه بيضيع فيه. فهو وجود الشخص المناسب في المكان المناسب. المكان المناسب مقصود أنه يناسب القدرات الموجودة عنده. وهنا جزء مهم أصيل في أي عملية جلب عضو فريق، أنه التقييم الجيد. أنا شخصيا جبت العيد في يعني
حزنا يعني، مو بشيء تفخر فيه ابدا، انك تحط شخص في مكان غلط، هو ينظلم وانت تنظلم وكلنا نظلم بعض، في النهايه علاقه غير جيده. رابعا اللي اعتقد انه، وهذا شيء على فلسفه المنظومه ككل، كيف توجد مصالح متسقه للجميع. يعني كثير صار في حديث لاحق عن ان كيف السيستم او الاشخاص اللي موجودين فيه تكون عندهم مصالح متضاده، فدائما مصالح متضاده تهدم بعض. المصالح المتسقه الجميع يدري ان عنده مصلحه من هذا الشيء، مهما حاولنا وصلنا مثاليين وكذا، الكلام هذا لا يدوم. المصالح المتسقه تصنع استدامه وتصنع نماء مستمر. فوجود الشخص المناسب في المكان المناسب مع فريق يناسب يتجانس معه ويتسق مع قيم المنظومه ككل وعنده مصالح مستدامه في هالمكان، اعتقد الان عندك فريق جيد جدا. هل هي سهله؟ ابدا مو بسهله، احيانا تحتاج تجربه وخطا، تجرب، تصير في اختيار خاطئ، تتغير، تلقى تلقائيا الديناميكيه تتغير على طول. ايوه الكلام سهل، الكلام جدا سهل. كلام سهل. الحين كيف انت كقائد تقدر تجد الشخص المناسب وتضعه في المكان المناسب؟ هل عندك فلسفه في الموضوع ده؟ والله فلسفتي ما هي بواضحه الى اليوم في هذا الشيء، لكن عندي فلسفه بسيطه، ان قاعده ان فاما الزبد فيذهب جفانه وما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. إنه ممكن تجيب أشخاص مهما حصل اللي ينفع الناس سيمكث، هذه حقيقة. يعني الأشياء اللي ما ضبطت تلقائيا هي من نفسها ما راح تمشي لأسباب متعددة جدا. الفلسفة اللي أبغى أقول أنا فيها جانب من التجريب شوي، أنك يعني سرعة الدخول والخروج ممكن تكون مرنة عندك لمصالح الجميع، لأنك ما تبغى تبني علاقات بين طرفين ما لها مصلحة للجميع مستدامة. فكرة اتساق المصالح مجددا أحيانا صعب أنك تجد. اليوم أنا قاعد أحاول أصل نتائج أنه كيف يكون عندنا آليات تقييم معينة، كيف يكون آليات اختبار معينة، كيف ممكن نجرب بعض بشكل معين. ما هي بواضحة. أتوقع في حل هنا على المدى البعيد، ما عندي أنا حل جواب اليوم، لكن الفلسفة الأكبر كفلسفة وليس كأنظمة تشغيلية، الدخول والخروج عادي يكون سهل مع ضمان مصالح الجميع وعدم هضم الحقوق. كذا مع الدخول والخروج في ريسك بسيط أنه ممكن تلخبط الأشياء، بس ممكن تصل إلى فريق متجانس بشكل معين، لا تأخذ وقت. تلقى الشركة تبني وتشتغل ما تزبط، بعدين يجي أحد ثاني ويطلع أحد، لما يصلون إلى فريق فعلا متماسك جدا. طيب وشلون في عملك الإبداعي في TTP سواء أول أو حتى إلى الآن، لأنك أنت لا تزال يعني قريب وبعيد؟ الآن عندي احتكاك عالي جدا بعد خروج من دامنز. كيف آلية التوظيف في مجال إبداعي؟ اليوم مع اللي قاعدين نحاول نسويه يعني بشكل رئيسي، إن أول خطوة واجهنا فيها مشكلة تحديد الأدوار ضايعة. يعني كان لأن الشركة صغيرة قاعدة تنمو، والشركات الصغيرة بطبعها في الواحد يسوي أكثر من دور ويشتغل أكثر من شغلة. هدفنا اليوم الأساسي لضبط هذه العملية أنه يكون في أدوار محددة واضحة بمهام واضحة، اللي يوصلوا للشركات الأكبر بحجما، يعني مو بشيء خطير. فهذا أول تحدي نواجهه اليوم. إذا حددنا هذا الشيء بيسهل علينا بشكل عالي جدا تحديد من الشخص المناسب، لأن قبل ما أدري من الشخص المناسب، لأني ما أدري وش بيزين بالضبط. الحين لا، واضح وش بيزين، عنده مهام مستهدفات واضحة جدا تخلي الواحد ممكن يبدع بشكل أفضل. فهذا اللي قاعد نشتغل اليوم. واثنين قاعد نشتغل على آلية الفلسفة اللي هو يعني أحد الفلسفات فكرة الانترفيوز مثلا. لا أؤمن أن أي مقابلة ولا أي سيرة ذاتية تعني شيء شخصيا، يعني ساعة لن تحكم يعني إن هل هذا شخص كويس ولا لا، أو مناسب ولا غير مناسب. سيرة ذاتية ورقة يعني لا تعني شيء في النهاية، ما حد انعكاساته هي هذه الصفحة. فاللي نحاول نسويه إن نشجع على إن نجذب الشخص يجي معنا ويقعد معنا ونشوفه، وصارت مع كذا شخص معنا، ونهايتها كانت يعني إن قعدنا في علاقة طويلة المدى. ثانيا التوصيات، أنك تطلع في أماكن أقل رسمية، لأنك تبغى تعرف الإنسان، ما تبغى تعرف الشخص اللي مؤدي الوظيفة. فكرة الإنسان يجب أن تكون أصيلة دائمة في العمل.
وكيف يوم تقول انك تجربه لفتره العمل التجريبيه ولا؟ اي نقول له تبي تجرب معنا شهرين 3 حياك، اذا انت ارتحت وحنا ارتحنا نكمل مع بعض. يعني تبغاني اطلع من وظيفتي واجي عندكم تجربوني؟ في ناس مستعدين يسوون هالشيء، خصوصا لان قلت لك فلسفه تي تي بي قائمه في بناء الانسان. يعني عندي كذا قصه. احد الشباب كان حارس امن ودخل في تي تي بي، قال ابغى ادخل، كنا نصور في مكان وجاء احد سال احد الزملاء قال وش زينون يعني؟ قال نبي نشتغل في مجال الدعايه والاعلان. قال ودي انا كاتب اكتب. فالشريكي قال له تفضل يعني تجرب معنا، اذا هذا المجال يصلح لك. دخل معنا وفعلا شبك، صار كاتب ابداعي، وطلع من عندنا الحين وصار في احد الشركات العالميه كاتب ابداعي. ما شاء الله. قصه اخرى، احد الزملاء ايضا اللي معنا اليوم كان في مجال المطاعم، يعني كاشير مطاعم، وجرب معنا الكتابة الإبداعية. لأن ميزة مجال الدعاية والإعلان عن بقية الصناعات إنه ما في مدرسة تعلمك دعاية وإعلان. ما في أحد يقولك أنت كاتب إبداعي ولا أنت كاتب إبداعي. من كل مكان ممكن تجي، من أي من تكن ممكن تكون كاتب إبداعي. فعلا حصل الشخص الآن معنا من أهم القيادات يعني في مجال الكتابة الإبداعية. فهي إعطاء المساحة. يعني لو برجع إعطاء المساحة، أتفق معك هي مشكلة لما أو قد لا تكون منطقية لو واحد في بوزيشن معين اليوم وتبي تنقل الموجود عندك. هنا بتحاول انك تطلع معاه، تكتشف، تفرد له اوراق كامله، يفرد لك اوراق كامله. اذا في اتساق مصالح جربنا بعض. ممتاز. طيب القيادي متى يتدخل في العمل اليومي ويبدا يشيك وجالس يصير ويدفع بالناس؟ متى يمكنهم ويكون انه مساله التمكين، انها مساله اصلا ما هي بسهله على القيادي انه يترك المساله. ترجع نفس الفلسفات. يعني احب ارجع للاصول. وجود النظام، يعني لتمكن تحتاج وجود سيستم معين. هذه فدور القائد هو بناء او المساهمه في بناء نظام يعطي بيئه مناسبه للابداع او للانتاج او ايا تكن المهنه. لما يكون عندك بيئه مناسبه للانتاج والابداع يبدا الشخص يقدر يتحرك فيها باريحيه عاليه. فهنا يجي مبدا التمكين اللي مفتوح تضيع السواليف فيه. صعب جدا تسيطر عليه، لا انت تسيطر ولا هو يدري وش المطلوب منه، تصير الاشياء ضايعه. فاعتقد دور اصيل من القائد هو بناء البيئه المناسبه. البيئه واحده منها القيم قلنا، واحده منها الانظمه نفسها. هذه مساحه العب فيها. يعني توكل على الله. بعدين تبدا اساليب اخرى، اللي هو انا اعطيت هذه كجزء من النظام. عندي بيني وبينك مراجعه كل 6 شهور، نراجع الاعمال ولا نشوف ايش حصل. فاعتقد بعض القيادات يدخل بشكل تفصيلي وكثير في اشياء ندل على شيء يدل على عدم الثقه في العمل في الاشخاص وكذا، وهذه مشكله. فتحتاج واحد ينسحب شوي يقول ليش في مشكله هنا. فقد يكون ان ما في نظام يساعد الاشخاص انهم يطلعون افضل ما فيهم. قد يكون ان التيم هم متجانس. يعني ما اقدر ابسطها في مشاكل بسيطه، بس جوابا على سؤالك، باعتقادي ان دور القائد انه ما يدخل في الشغل بشكل مستمر. ينتظرهم يطلبونه مثلا ولا؟ لا، يعني قد كتبت تدوينه اسمه النموذج الثلاثي لتقييم النوع القيادي. فكان هي سياسة 3 أشياء غالبا تصير في الأدوار القيادية والإدارية. أن أحد يسحبك، يعني في يطلب منك شغلة، أو أنك أنت تدفع تسأل تقول سوي الشغلة الفلانية، حط الشغلة الفلانية، أو أنه يكون فيه علموني بس وش قاعد يصير، أنا وش السالفة، الأمور كويسة ما هي كويسة وكذا. فغالبا بعض القيادات تنسحب أنه تلقى أن أغلب الشغل أبديتس، أعطني تحديثات، تحديث، ما في شغل، كلها صار تحديثات، اجتماعات، ستاتس ميتنج، وش الجديد، ما يخلق بيئة فعالة أبدا في العمل. بعض القيادات تلقى عجل، بوشوتات نسميها في بيئات العمل، نبي هالشغلة، هذا البوش all the time. يعني وهذا يسبب تشتيت مو طبيعي للناس، إحباط، وأسوأ ذلك الاحتراق، إنه واحد يحترق. الناس يحترقون مع الوقت إذا ما أخذ كفاية من الراحة وكفاية من كذا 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 وما كان متسم في حياته. حتى لو أعطاك سنة يحترق. والنموذج المحبب بالنسبة لي أنك أنت موجود والأشياء ماشية وكل واحد ماسك دوره، لكنك متوفر للفزعة وللدعم، للسؤال، للاستشارة. وقد يكون هذا
يعني دور قيادي جيد جدا، انك متوفر دائما لكنك ما تتدخل في العمل. حتى يعني اتذكر كنت في التيم اللي كنت اشتغل معه في داونز كنت احاول احطها كمعادله 70-20-10. 70% اسحبوني، 20% شكوى لله يعني تجي ارجنسي مشاكل باراشوتات شكوى لله. 10% يعني نعرف ايش قاعد يصير. وتحل هذه وتقللها بوجود أنظمة بسيطة، مثلا بدل ما نقعد نجتمع كل شوي تعطيني أبديت، خلي الأبديت كل شهر أو بوسيلة معينة. فهذا النظام، يجي النظام أنت كقائد تفكر كيف أخلق نظام يبسط هالعملية كلها، كيف أخلق نظام ما يحتاج نسوي بوش كل شوي، فبالتالي يحتاج نسوي تخطيط أفضل أو وسيلة تخطيطية أفضل أو إدارة مهام أفضل. كيف أسوي نظام يساعد إنه المعرفة مو كل شوي تنعاد، فكلها تعود لبناء الأنظمة. وعلى طابع الأنظمة يعني مؤخرا من الأفكار على المستوى الشخصي قاعد أفكر فيها بشكل كبير، يسمونها leverage، اللي هو كيف تستفيد من الأشياء. أنت أول ما تخرجت كطالب جامعي وش أهم قيمة عندك؟ what can you offer للناس؟ فليه ما عندك شيء، ما عندك إلا وقت، تكرف. أول ما تخرج من الجامعة ما عندك شيء أبد، تكرف وتعطي وقت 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 وقت. لما تنمو تكتشف أن لازم تنمي leverage أكبر، لا يكفي الوقت. فمثلا يبدأ عندك شيء اسمه نتورك، صار عندك نتورك أكثر تعقيدا. مو كل أخوياك طلاب جامعة، طلاب الجامعة يلا يسنعونك، بس لما تبدأ تعرف فلان الفلاني فلان العلاني اللي في منصب الفلاني، هذا لها قيمة، وهذا leverage خرافي لتحقيق قيمة. أنت ممكن تسوي قيمة من النتورك حقتك. فمو بالتايم أو الوقت هو الشيء الوحيد اللي عندك. بعدين تبدأ يمكن تكون شوية مال تحوش لك فلوس. المال قد يكون أيضا مصدر للقيمة غير الوقت. فتبدأ بدل ما أنت تسوي الشغلة تستثمر مع أحد، وبالتالي عظمت منافع معينة، انضبط استثمارك ووجدت قيمة إضافية. بعدها ممكن يكون المعرفة، مع الوقت صرت عندك خبرة في مجال معين. مو بلازم تكرف، ممكن يعني معرفتك الموجودة اليوم تعطيك قيمة أعلى أو تقدم قيمة أعلى للناس المحيطة فيك بدون ما تقضي 10 ساعات. ساعة واحدة ممكن تحل مشكلة معقدة، لأن عندك معرفة معينة بنيتها بالقراءة، بالاحتكاك، بالخبرات، بالتجارب إلى آخره. فهذه قيمة. ففكرة الليفرج لها أساس مهم، إنك أعتقد مهم كل أحد يستوعب. كل واحد يستوعب وش الليفرج اللي بيصير معه مع الوقت. ليش جبت الموضوع؟ لأن من القناعات الحديثة عندي إن بناء الأنظمة هو أحد أقوى الليفرج اللي ممكن تسويه في حياتك. لما تبني نظام جيد فأنت تختصر الكثير من الوقت، وبالتالي هذا النظام يساعدك تحقق قيمة عالية. في سيستم كذا يساعدك إنك تبني قيمة عالية. تبني نظام على الصعيد الشخصي والعملي؟ قد يكون على الصعيد الشخصي، قد يكون على الصعيد العملي. يعني حتى على الصعيد الشخصي ممكن أنت يكون عندك نتورك معين أو سيستم معين حوالينك بنيته يخليك تسوي يعني تقدم منفعة للناس المحيطة فيك بجهد بسيط جدا. يعني على سكيل أكبر. يعني يمكن واحد حط عنده أدوات تقنية معينة وعشان يجيب معلومة، يعني واحد قال مثلا أبي معلومة فلانية، تلقى من السيستم يجيب المعلومة يعطيه هي، فهو خلق قيمة لهذا الشخص يسأل بدون ما يقعد يبحث ويحوس وكذا، لأنه سوى شيء ما أدري وش مجهول. يعني أبشفة معينة المواد، سوى شغل معين. في الطاقة العملية أو الشركات أوضح بكثير بالنسبة لي. لما تبني سيستم واضح لكل شيء فتبدأ الأشياء تتسهل، كل شيء يشتغل بشكل سهل. بالتالي أنت وفرت وقت كثير وأصدرت قيمة مرة عالية. طيب في العمليات الإبداعية تكون في دائما فيه المشاريع والأفكار، هذا هو أصلا الأساس اللي عند كل الموظفين واللي عند الشركة كلها. لكن في مشكلة هنا، المشكلة أنه مع كثرة الأفكار تنفتح مشاريع، والمشاريع تفتح ولا تغلق. فيجي عندي كذا ودي أفهم كيف تشوف مسألة الدور القيادي في، أو كيف آلية ضبط المشاريع المفتوحة وتحويلها إلى مهام محددة واضحة لتنفيذها، وتكون كل الأفكار هذه الطاقة أقل، الهدر المالي والوقت. شوف عبد الرحمن، يعني هي تبدأ بسؤال بسيط إنك تقول لا. يعني أتفق معك في أزمة عظيمة جدا يعني
ان في الشركات ككل يعني غالبا افكار انيشيتيف نبغاها مبادرات. لكن اذا ننزع هذا الشيء من فهم واقع الحياه تنحاس السالفه، وبالتالي تبدا افكار لا تطبق، لكن في ادهى وامر شيء ثاني يحصل اللي هو الاحباط. ترى كثره الافكار الغير مطبقه مو المشكله حقتها انها غير مطبقه، المشكله تبعها انها تؤثر على نفسيات الناس بدون يحسون ما في شيء ينجز. يبدا ينزل معها الايمان، تنزل معها المورال، تبدا كل شيء يصير ممل. وهذا خطير جدا، لان خطير جدا انه يصير هذا الشيء. اعتقد انها تخلق بيئه غير صحيه. طيب وش الحل هنا؟ ان الواحد يستوعب عده اشياء. وش الامكانيات الموجوده؟ وش الكباسيتي الموجوده اللي نقدر بدل ما نسوي 10 مشاريع نسوي واحد فعلا ينجح او يكتمل. وهنا يعني لا يعني ممكن لو بصيغها بشكل آخر في زاويتين لها. الزاوية الأولى زي ما قلت لك موضوع الكباسيتي، وهل تقدر والقدرات موجودة ولا مش موجودة، هل تحتاج موارد مالية ولا ما تحتاج، كل هذا التقييم يكون موجود. الشغلة الثانية أحيانا الناس المشغولين بالتشغيل ينشغلون في المشاريع وبالتالي تنحاس السالفة. مثال، واحد كل يوم يقوم الصبح يرد في السوشيال ميديا ويشتغل في السوشيال ميديا وقائم مهمة، مع الوقت ينسون الناس دور الأصيل والمهم في هذه الشغلة لأنها شغلة روتينية بالنسبة لهم. فيجون لما يقولون يا أخي خلينا نطور، خلينا نكتب نظام آلي للرد بشكل معين، أمسك المشروع. هو فعليا مشغول يومه كامل يرد على الناس. لو بعد الآن عن هذا الشيء وبدأ يسوي مشروع ثاني، انحاس عندك شيء بيخليك تعصب كقائد. يا أخي الناس زعلوا علينا ما حد يرد عليهم. فهمت الأزمة اللي تخلق؟ فهنا يجي الدور إن لازم تستوعب الناس وش التشغيل وش قاعد يصير. في شيء ممل قاعد يصير كل يوم اللي هو المنظومة قاعد تشتغل. لما القائد ينسى أحيانا إن هذا الشيء صار يشتغل لأسباب بعد سنوات صار هذا شكله، يلا خلينا نطور لما تنحاس الأمور. فتجي هنا فكرة مكتب إدارة مشاريع، تخصيص أوقات معينة، استيعاب هذا الملف. هذا الاستيعاب الأول. الاستيعاب الثاني قلت لك الإمكانيات والقدرات وكذا. بالتالي ما يحتاج نصير عندنا مشاريع متعددة ما لها قيمة. هي المشاريع اللي نقدر نسويها، الأفكار اللي نقدر نسويها. طيب كيف تقدر تقول لا؟ أنت اللي كنت أنت القائد تقدر تقول لا، أنك أنت تهذب نفسك أولا تقلل الأفكار. لكن حتى لو ما كنت أنت القائد أنا أقول قل لا. يعني عادي جزء أصيل جدا تقول بوش باك، إن إذا سويت هالشيء بيتأثر الشيء الفلاني، إذا سويت هالشغلة بتأثر الشيء الفلاني. لازم الناس توعبون هذا التريد اوف، إن دائما إحنا في مفاضلة بين أشياء دائما وأبدا. كل يوم تقوم الصباح أنت تفاضل. كل يوم على المستوى الشخصي، على المستوى المهني. أنا لما جيت معك اليوم هنا فاضلت بين شيء وشيء ثاني. كان ممكن أطلع مع فلان فلاني وأتعشى معه، كان ممكن أقعد مع الوالدة وأتقهوى معها، كان ممكن أسوي، عندي عدة احتمالات. فهي مفاضلة. بوجودي هنا كسبت شيء وخسرت شيء ثاني. نفس الحكاية في العمل. لما تقول بسوي مشروع الفلاني تراك خسرت شيء ثاني أيا يكن. وهنا تجي دائما أنك تفاضل لما تصل لنتائجك. كانت في تغريدة لك تقول كل الذي يريد أن يكسب كل شيء سيخسر الكثير على الغالب. نسيت التغريدة بس أتوقع تقصد أن هي قد كتبت تغريدة عن أن فهم المكاسب والمخاسر يخليك متصالح مع المخاسر. لما تستوعب أن كل قرار تتخذه هو في الحقيقة أنت كسبت وخسرت في نفس اللحظة، يخليك تتصالح، لأنك تتصالح مع أن هذا خسرته طبيعي لأنك كسبت شيء ثاني. أنا ما سويت هذا وخسرت، بس أنا كسبت شيء ثاني يوم سويت شيء ثاني. فهي دائما هذه المفاضلة موجودة. طب كيف آلية اتخاذ قرارات؟ كيف أنت تتخذ قرارات؟ فلسفتك في اتخاذ قرارات والإجمال على الصعيد الشخصي؟ والله اتخاذ قرارات معقد. الأكيد بالنسبة لي أدعس، يعني هذا فلسفتي. أحيانا اتخاذ القرار أحسن من عدم اتخاذ القرار. هذا أهم جملة ممكن أقولها. كيف تتخذ القرار وهل أتبع آليات؟ صراحة ما في شيء واضح بالنسبة لي. بقدر ما هو إني أحاول أستوعب بس إن وش بكسب وش بخسر. يعني أحس الفكرة حاضرة في ذهني دائما.
كل قرار تشوف ايش بخسر. مو بهالشكل، بس يعني المايند سيت موجود، الذهنيه موجوده. انا سويت كذا غالبا تراني كسبت كذا وخسرت كذا، بس مو بكل ديسيجن كذا يعني doesn't make sense. بس احطها في القرارات الاصعب يعني اللي تحتاج زي ما يسمونها سيستم A و B. لو مر عليك كتاب Thinking Fast and Slow، بعض القرارات يعني عفويه تجي، يعني ما تفكر فيها كثير، بس في قرارات تبذل فيها جهد. هذه غالبا افكر فيها بهالشكل. كيف تتعامل مع التردد؟ قلت لك اول شيء اعطيتك ديدلاين. انا قلت لك فكره ديدلاين عشان ما يصير في تردد. احاول بقدر الامكان ان يعني اتوكل على الله. ودي ديدلاين هذه تعطيني فلسفتها اكثر. هي الفكره تعود اصلها الفكره ان عدم اتخاذ القرار. قرأت في كتاب ان يقول لك الناس ما يستوعبون عواقب عدم اتخاذ القرار. يبدا يأجل، طب بكره نشوف، بعده يعتقد انه في امن، لكن فعليا عدم اتخاذ القرار قاعد يأثر عليك. لما تطول ما تتخذ قرار انت مشغول ذهنيا في هالمساله. لما تطول في عدم اتخاذ القرار انت ممكن تخسر فرصه معينه. فدائما الفكره الاصيله هي عدم اتخاذ القرار سيء. كذا خل اصيغها بهالشكل. تجي لحظات طيب متى تتخذ القرار؟ تجي هنا فكره الوقت. لازم وجود الوقت في حياتك، يعني بدون وجود الوقت ما كيف تعطي معنى للاشياء. فبدت فكره ان وجود ديدلاين للاشياء في كل شيء. في هذا اليوم الفلاني لازم نتخذ قرار نقفل السالفه. تلقاها في المنظمات، تلقاها بعض الناس على المستوى الشخصي، تلقاها في شؤون معينه. بالنسبه لي الوظيفه هي واحده منها. هذا اليوم الفلاني بتخذ قرار بشأن الوظيفه، قد يكون تمديد، قد يكون بحث عن فرصه اخرى. هذا تتخذه قبلها بفتره وقتها وقت بدايه الشغله. اي يعني الدوام نزل كذا، انت اعطيت انه سنتين بيني وبين نفسي، ما اعلم احد. يعني اكيد اتذكر وقت المقابله قال نبيك تقعد معي 5 سنوات، قلت ما اقدر، انا اعطيك 2 سنين كوميتمنت، التزم معك بسنتين، بعدها ما ادري ايش بيصير، لاني ادري انه في قرار. اوكي. وحتى هذا كان موجود على تي تي بي. اي حتى تي تي بي. اوكي. على الزواج هذه فلسفه ثانيه يعني. بالعكس، مع أني عندي فلسفة شاطحة في الزواج يعني. ماذا لو كان الزواج محدد المدة؟ يعني ماذا سيحدث؟ يعني لو نطلع من البزنس ونطلع من القيادة، قد يكون سؤال هو سؤال خلنا نقول مثير للانتباه. إن لما يكون الزواج محدد المدة، فبالتالي أنت مضطر تتخذ قرار هل هذه العلاقة ناجحة ولا غير ناجحة. اليوم قد تكون العلاقات، وما أنا بحسن واحد يتكلم في العلاقات ولا لست يعني مسؤول اجتماعي، لكن نرجع لفكرة أنك تجرب أفكار جديدة أو تسأل بعض الأسئلة. فممكن وجود القرار هذا يؤدي إلى أنك تبدأ تراجع طبيعة علاقتك، هل هي علاقة ناجحة، علاقة مو بناجحة، فيها تحديات تحتاج إلى تصحيح. لكن لأن الشيء مفتوح ومستمر، ما في لحظة معينة تراجع فيها المسائل. ممكن تهرب منها، ممكن تنحاش منها، ممكن تسوي شيء ثاني. ففكرة وجود الوقت مقلقة جدا، مقلقة، لكنها تغصبك تفكر وتراجع وتسأل الأسئلة الصعبة اللي ما تبغى تسألها. وأعتقد مهم أن واحد يسأل الأسئلة الصعبة، لأن الأسئلة يعني قرأت تغريدة العمر الجريسي من أجمل الأشياء اللي قرأتها، يقول لا تؤجل ألم اليوم إلى غد. فكرة الألم يعني لا تؤجلها إلى الغد. فأحيانا ودك تسأل الأسئلة اللي تساعدك في تصحيح المسار. في النهاية الحياة محدودة الزمن، بينتهي الوقت، فوش ودك تصحح مساراتك؟ ولا أحد وده يواجه. أنا أولهم يعني، أهرب يعني من أشياء كثير ما ودي أواجهها، بس في دفع ذاتي وتمرين ذاتي أنك تحاول تواجه هذه الأسئلة الصعبة. فكرة وجود الوقت المحدد. وأحيانا فكرة أنك لما تتخذ القرارات وانت في صفاء ذهني وانت عارف قبل، يعني بدون انك تدخل في العراك والزحمة، يخليك تكون قادر على اتخاذ قرار اكثر، يعني جدواها اعلى، انك عارف وش اللي جالس تسويه. بدل ما يصير وقت الازمه، في وقت الازمه انت بتختار اي شيء اسرع شيء يطلعك. انفعالات غالبا بتكون، قد تكون انفعالات، لكن هي ترجع يعني في النهايه القرارات الجيده كلنا يتمناها، بس ما هي بالضروره ترى شيء يصير دائما. فلو أعتقد كمنهجية، منهجية
خلينا نسميها التطور. يعني قد سألت قبل سؤال أسأل نفسي قبل، قلت لو في كلمة واحدة ودي أصف فيها نفسي أو ألتزم بها ماذا ستكون؟ فطلع معي فكرة التطور، الجروث. يعني فمؤمن جدا فكرة الجروث المستمر، بمعنى أن الواحد اليوم أنا اليوم ودي أكون أفضل من أنا قبل سنة. أوكي. وحتى في حلقتنا السابقة إنسان 16 من أكتوبر كان فيها نفس الفلسفة يعني، وما زلت مؤمن بهذه الفلسفة، لأن هذه الفلسفة تتيح لك مساحة واسعة من الخطأ، لكنها تعطيك دائما منفتح للأمام. عادي أن أجيب العيد، وعادي أن قراري ما يكون جيد، لكن هذه القرارات المستمرة يعني تدفعنا أن نتطور وأن نسعى بالتطور بشكل مستمر. دائما أنا أتقدم للأمام، أنا في حالة تطورية. وهذا سلوك المنظمات بشكل عالي، سلوك الأشخاص، سلوك المجتمعات، سلوك الدول، سلوك الإنسانية كاملة. شوف الإنسانية كلها في ماشية في evolutionary stage. فكيف أنت يعني تتبنى هذه المنهجية لتكون هذا الشخص؟ طيب هو الحين حر إيه؟ صح ولا؟ جدا. والله الله يدي هسه طفت عليهم كيف تكفين. فالحين عشان أسمع. طيب في تغريدة لك يعني ممتازة جدا. إيه؟ أوكي على نفس الحر يلا. طيب التغريدة كانت يعني صعبة على ما هي تتكلم عن الخيارات الصعبة. فكنت تقول الكثير يكرف وينجز. إيه؟ أوكي. لكن الاختيار الصعب إنك تركز جهدك وين. صح. ليست كمية العمل ولكن نوعيته اللي تصنع كل الفرق. صح. وإنك عقبتها الظاهر بتغريدة إنك تقول إنه الوقت اللي يبذل شخص يسوي محل صغير هو نفس الوقت اللي يبذله واحد عشان يسوي شركة مليارية. صح. الحين كذا كيف أصلا أقدر أنا أختار وين أركز جهدي؟ فأنا اللي أجلس أسوي المحل ما عندي نفس الفكرة. فاهم علي؟ أو في النهاية يعني المبدأ، خلينا نبدأ مبدأ أنا مؤمن فيه اللي هو العمل الذكي في كل شيء. يعني في كل شيء ليس كمية الجهد هي اللي تحدد العائد. في كثير من الأحيان نوعية العمل هي اللي تحدد العائد. تبدأ هنا في حالتين. الحالة الأولى ما تجي يوم بين يوم وليلة، هي أشياء تنبنى، الجروث مجدد، النمو المستمر. أنت لما تكون في حالة نماء مستمرة تبدأ تتعقد كإنسان، قدراتك تتعقد، معرفتك تتعقد، علاقاتك تتعقد. هذه كل الأشياء تساعدك أنك تبدأ تشوف أشياء ما كنت تشوفها قبل. لما شبكة علاقاتك تتعقد تبدأ تسمع أشياء، لأنك في حالة تقارن كإنسان، بتقارن نفسك مع الجميع ومصادر معلوماتك من المحيط اللي حولك. فلما يتعقد هذا المحيط تتعقد مع قدرتك التحليلية. لما تتعقد المعرفة، القراءات، نوعية الأشياء اللي تطلع عليها، تتعقد مع قدرتك التحليلية. لما تخوض تجارب أكثر تتعقد معها قدراتك التحليلية. الفكرة هي أنك في نماء مستمر، والنماء هذا تقدر تدعس بنزين تمشي 200، قد تمشي 20 وأمورك ماشية وسهالات. فكل ما تعقد النماء عندك بالمحيطات كلها اللي حوالينك ستصل إلى معرفة ما هو العمل الذكي والعمل اللي قد تنشغل فيه ولا يفيدك كثير. ولكن مو بغلط، لأن تحتاج تسوي أشياء غبية عشان تصل لعمل ذكي، لأن تراكم الخبرات هو اللي بيساعدك تصل لهالشيء. هي ليست دعوة أنك لا تسوي شيء، هي ترى في عمل ذكي وحاول دائما تكتشفه. عملية اكتشافية، عملية تطورية مستمرة، هي نفس الفلسفة. إذا آمنا أن احنا في حالة تطورية مستمرة ونحتاج نجرب عشان نتطور، فبدأ نخوض دائما هذه التجارب، هذه الاحتكاكات، وندخل في هذا المسار. أوكي. طيب ودي أعرف آليتك أو فلسفتك في القراءة. كيف تأخذ بما أن النمو واحدة من أهم الأشياء اللي أنت جالس يعني تتحدث عنها؟ والله القراءة النمو المعرفي مقصرين فيها، لكن فلسفة قديمة في الجامعة كانت ابحث عن أمهات الكتب. يعني من الأخطاء اللي كنت أقع فيها أن أدخل المكتبة وتمشى واللي شكله حلو أخذه أو عنوانه حلو. في النهاية وقتك محدود وانتباهك محدود وقدراتك محدودة. يعني فمهم أنك الشهوة اللي بتقضيه مع هذا الشغلة بقدر الإمكان حاول يعني تختار خيار جيد. الحل لها أنك شبكة العلاقات مجددا. اليوم الإنترنت وسع شبكات العلاقات، فممكن تبحث حتى في كتب أصيلة فتساعدك في أنك تفهم علم معين أو نطاق معين
ممكن تقراها أفضل من تقرأ كتب كثيرة اقتبست منه. أرجع للأصل، أرجع للأصول دائما. أوكي. كيف تخلق عادات قراءة جيدة؟ شخصيا اليوم السنة هذه كان أحاول أغير. السنة هذه في عدد يعني كل شهر كتاب مثلا. لكن أعتقد العادات الجيدة أن يكون لها وقت محدد والتزام محدد. وفي كتاب رائع في موضوع العادات الجيدة اسمه العادات الذرية، يعني يتكلم عن كذا نقطة في كيف تبني عادات جيدة، أنك تخلي موضوع بسيط لا تعقده. علاء المكتوم أشوفه نزلت تغريدة لطيفة جدا، أن إذا مثلا كتاب ملل كتبك الكتاب، الفقرة اللي تقراها مملة تعداها. يعني قد تكون هذه أساليب خاصة فيك تساعدك أنك تكون منجز أكثر في القراءة. ساعدت على الناس يختلفون. هي أجين برجع بعيد نفس الكلام، عملية اكتشافية لما تكتشف أنت عاداتك لتصل إلى شيء يناسبك أنت. عندي قناعة عالية بالنسبية الأشياء. نسبية الأشياء أؤمن فيها بشكل عالي، حتى على السياق الشخصي. ما في حل صح، ما في حل خطأ، في حل مناسب لي قد لا يكون مناسب لك، وهذا اللي أنت تحاول تصل له، لأن ما في أحد في الدنيا بيوصلك إياه. عشان كذا أحب أرجع للمفاهيم أكثر من الأشياء. الأشياء يقول لك واحد سوى 1 2 3. لا، ما نبغى 1 2 3، نبغى مفهوم. المفهوم قد يكون أنك تجرب، المفهوم قد يكون أنك تتطور، المفهوم قد يكون أنك تبني علاقات. هي مفاهيم. هذه المفاهيم ممكن تزبط معك، تساعدك في وصول للأشياء اللي تساعدك في شؤون حياتك. يعني طيب كيف تتعامل مع التركيز في عصر التشتت والانتباه الكلي يأخذه منك؟ والله يعني أنا متشتت مع متشتتين، يعني ما في أحد في حماية، يعني كلنا متشتتين. لكن المحاولات اللي تنجح وتفشل وترجع تحاول، وهذه جمالية الحياة. تتوقع أنك تحاول بعدين تفشل بعدين تحاول وتزبط معك فهي واحدة منها. أنا بالنسبة لي وجود قائمة مهام مثلا تساعدني كثير. ومبدأ ثاني اللي هو أنا وش أبي. هذا سؤال مستمر دائما، أنا وش أبي، لأنه يساعدني أقول إيه ولا، واستمتع جدا بالله أكثر من الإيه، لأن أعتقد اللا ما هي بتساعدك كثير إنك ما تنسحب. تجيك يعني لحظات مغرية جدا تقول إيه، بس كيف تعود نفسك تقول لا. وعشان تقول لا تحتاج تعرف نفسك وش أبي، وأنا أبغى أوصل، وش أهدافي، وش أنا قاعد أحاول أسويه. وهذه ما هي كلمة ثابتة، هي مستمرة تتغير، لكنك تنساها وتحاول ترجع لها دائما. فكلمة لا. وفي تاكتيك، يعني واحدة منها زي قائمة مهام تساعدك في التركيز اليومي، ترجع لنطاق أوسع، إن وش مستهدفات السنة هذه. ممكن حتى أنا أقول مو بلازم تحط أهداف السنة لأن ما في شيء ثابت، لكن على الأقل يكون عندك توجه، أن هذا التوجه ممكن في نص المسار يتغير عادي، لكنك على الأقل عندك رؤية أن متجه هذا الاتجاه. أعتقد مشتت جدا أنك ما تدري أنت وش تبي، ولا أنت فاهم وش احتياجاتك، ولا أنت فاهم وين متجه. أحس كل هذه تخليك ضايع مع الموجة، رايح يمين رايح يسار، رايح يمين رايح يسار. ولكن عشان أكون بعد عقلاني ومنطقي جدا، في ناس وصلوا هالستيج، وفي ناس لسه يحوس، وطبيعي إنه يروح يمين ويسار لما يصل. وفي ناس وصلوا وطلعوا عادي. واحد يكون وصل لمدة 2 3 بعدين يطلع وينحاس بعدين يرجع. فأحس هذه الحوسة والرجعة أنك تبني وتنهدم وتبني وتنهدم جزء أصيل من تكوينك. يعني ممتاز. أنا بعيد نفس السؤال اللي هي لا. تدري أن اللا صعبة وأن الإيه أسهل من ناحية اجتماعية قصدك؟ إيه جدا. يعني أنا نفسك إنك تقول أبشر، إيه سهلة تتورط. فاللا صعبة إذا أنت تقولها كثير. إذا كيف تقولها؟ يلا علمني. ما أدري. أعتقد في اللا مزعجة، لأنك ما ودي يعني أنا لما أقول لك حقيقة، هي حقيقة يعني أنا ودي أخدمك فأقول لك إيه بس تلقاني ما أقدر، أو ودي أقابلك فأقول لك إيه بس تجيني ما أقدر. لاحظت أنا شخصيا الناس ينزعجون من الوضوح، لأن هذه معناها وضوح. لما تقول لا يعني هي مزعجة. لكن اللي أكثر إزعاجا إيه وتسحب عليه، هذه أكثر إزعاجا. صحيح. بالتالي هي تنظر للحظة الحالية واللحظة المستقبلية. أحس هذا التوازن مهم، اليوم وبكرة. فأنت لما تبدأ تمارس سلوك أبشر على خشمي وتسحب، الناس بيحقدون عليك. بالعكس شكلك الاجتماعي أسوأ بكثير، والأهم منها واللي أهم ما تملك سمعتك.
يعني طز بالفلوس وطز كل شيء، خسرت سمعتك العملية وسمعتك الشخصية وسمعتك كذا. ترى صعب جدا، الناس يقاتلون على السمعة، ومنها سمعة العمل. مو بالسمعة، ترى الناس يعتقدونها أخلاقية، لا، في السمعة متعددة، واحدة من أهمها سمعة العمل، ذات تكانة ولا مو بتكانة. من الآخر يعني، هل هذا ثقة ولا مو ثقة؟ وكثير من البزنس يعني رجال الأعمال ينجحون بالثقة. فكرة الثقة أصيلة في أي بزنس وأي عمل، حتى في الوظيفة يجيبون فلان في هذا المنصب لأن في ثقة معينة حصلت. فنرجع للموضوع، لا تؤجل ألم اليوم إلى غد، نفس المبدأ. يعني قل لا الآن، الناس بينزعجون لكن سيحتوونك، لأن مع الوقت يتعودون أو يعلمون أن لا، هذه مو نجاسة أو قلة أدب ولا أي شيء، هو فقط إنسان واضح يقول ما يقدر يسوي. وأعتقد مع التكرار، لأن يعني ماني خبير في الجيم ثيري، لكن اقتصاديا الجيم ثيري جزء أصيل منها أنه في تكرار. الناس يتعلمون. تعاملت معك اليوم، ما انتهت علاقتي معك، بتعامل معك غدا وبعد الغد وبعد حين. فأنت تشوف عملية تكرارية، لا تشوف العملية اليوم. هذا التكرار هو اللي قاعد يساعدك أن تبني صورتك الذهنية في أذهان الناس. طيب كيف تتعامل مع صراع الرضا والطموح؟ موضوع يعني، هو لو نرجع شوي خطوتين للخلف، كان فكرة النماء، وزي ما قلت لك الواحد لازم يدعس ويمشي، والنماء المستمر. في مشكلة مع النماء اللي هو إن طيب مقلق. الواحد اللي يبي ينمو ترى إنسان قلق. يعني القلق جزء أصيل من الأداء العالي. يعني في دراسة تقول عن القلق المثالي اللي optimal anxiety، فيقول لك أنك تصل لأعلى performance أو أعلى أداء لما يكون عندك قلق بحد معين. يعني في قلق زائد يطيحك هذا، بس بدون قلق أنت ما تسوي شيء، مستكن. فتحتاج القلق. يعني يقولون دع القلق وابدأ الحياة. فعليا دع القلق وابدأ الحياة، بس ما تنزين شيء. تحتاج قلق، عشان لازم تقلق شوي وتنخرش عشان تشتغل. وهنا فكرة الطموح. الإنسان الطموح إنسان قلق بطبعه وغير راضي. وهذا يعني يمكن سولفنا فيها قبل، بس إن فكرة مؤخرا صرت أسأل السؤال، يا أخي ما النمو الحالة لا يكفي، تبي تستكن يا أخي، تبي ترضى. بس إن الرضا عكس الطموح، تبي تنمو وتبي تكون هادئ البال، هادئ الطباع، هادئ كذا. شو توفق بينهم؟ هذا السؤال يعني أقلقني كثيرا، يعني أحسهم متضادين في مخي. هذول موضوعين متضادة. أبغى أكون راضي ومستكن ومطمئن. خل أفضل كلمة لها الاطمئنان. تعرف فكرة أنك مطمئن، هادئ النفس، مطمئن. بس الهادئ النفس المطمئن ما في دافع له يخليه يسوي شيء، أو يعني ينجز ويحترق يسهر الليل. ونفس الحكاية الشخص اللي يبحث عن النماء المستمر غير مطمئن. حسيتها كذا أزمة. طبعا أنا بصير مطمئن أصلا، كل النماء ودي أوصل للاطمئنان، بس اطمئنيت بلشت ما في نماء. فكان الله يعطيهم العافية، يوم اشتغلت في دامونز كان عندي بزنس كوتش، طرحت عليه المسألة. قلت يا أخي أنا الآن المرحلة هذه تحديدا متورط، عندي الرضا وعندي الطموح. وش يعني بديت أسأل أسئلة الرضا. أول ما كانت موجودة في ذهني، لو تسألني بقول طموح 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 طموح. اليوم لا، بديت أسأل أسئلة أخرى، الاطمئنان، الهدوء، السكينة، كيف تجمع بينهم. فشرح لي كونسبت سماها ثنائية القطب. قال اللي أنت تعانيه طبيعي، وليس هو تضاد، هو قطبين. وش معنى قطبين؟ قطبين معناته أنه هم شيئين بس، في القطب الشمالي والقطب الجنوبي، ولا هذا لا يلغي ذلك. فكرة الشهيق والزفير، يعني أنت في النهاية تحتاج شهيق وتحتاج زفير، قطبين مختلفة بس تحتاج هذه الشغلتين. ففكرة الجروث المستمر والنماء المستمر لها مزايا، بس تخسر أشياء. تخسر مثلا وقت جيد مع العائلة، تخسر مثلا وقت جيد لصحتك، تخسر مثلا أشياء ما لها انعكاس واضح على نموك، انك تنبسط ولا انك تكتشف العالم مثلا. يعني ايا كانت الاشياء تخسرها. فكره المكاسب والمخاسر مجددا. في النماء كقطب في مكاسب،
ممكن تنمو ماليا، ممكن تنمو مهنيا، ممكن تنمو معرفيا، لكن قاعد تخسر جلسة مع نفسك، جلسة مع العائلة، هوايات معينة قاعد تخسر. السكينة سألني قال وش السكينة وش تشوف فيها؟ قلت يا أخي اطمئنان، أنت مستكن، أمورك تمام، تحس أنك ملموم، كل شيء يعني مريح بالنسبة لك. لكنك على الصعيد الآخر لما سألني قلت طيب وش المساوئ؟ طبعا وقتها ضحكني، قلت كيف مساوئ للطمأنينة؟ ما في مساوئ للطمأنينة. ايش بقول لك صدق؟ أي ما في مساوئ للطمأنينة. لكن تفكر فيها ما تضمن الطمأنينة، هي حالة. طيب ممكن أنت في لحظة زمنية معينة تصير مستكن تماما ولا تبذل أي جهد وتضغطك الحياة. في النهاية في حقوق وواجبات ومتطلبات، فجأة زادت عليك الديون، بتدفك تطلعك من الطمأنينة. حتى انك مطمئن ما تقول انا مستكن، يا اخي في ناس يطلبوني فلوس بسكن بعيش في دولة، ما تقدر. ممكن الحالة الطمأنينة هذه تروح منك فجأة وتلف على الدنيا، كل سبقك. مو بهذا اللي يخوف الناس اليوم. اكثر شيء مخيف انك تقول كل سبقني، تجي الفكرة هذه الناس سبقوني، الناس دعسوا وانا قاعد، مع انك ممكن انك مستكن يعني وقتها. فهي فيها مساوئ، يعني الاطمئنان التام في مساوئ، يعني لأنك ما تضمن أنك مطمئن إلى نهاية الحياة. طيب وش الحل مع ثنائية القطب؟ نرجع لفكرة الشهيق والزفير، هي أنك كيف تتعلم الانتقال من قطب إلى آخر. وهذا يحتاجه وعي عالي بالنفس. وعي النفس يساعدك تقول أنا الآن زاد، يعني انغمست بزيادة في محاولات النماء، لما بديت فعلا تأثر علاقاتي، تأثرت كذا كذا كذا، فاحتاج أنسحب شوي، أروح للقطب الثاني وأبدأ أبحث عن أساليب تساعدني أن يكون مستكن أكثر. لما تستكن ممكن تكتشف أنك لا أحتاج أنا أبدأ أشتغل. بغض النظر عن فكرة الرضا والطموح، بس فكرة ثنائية القطب هذه ممكن تطبقها على أشياء كثير في حياتك. أعتقد أنها فكرة مثيرة جدا للانتباه، وتبدأ تتعلم وش يجيب لك السكينة وش يساعدك في النمو. فتبدأ كلها تتعلم. وأهم تعلم بالمناسبة هو تعلم الذات، النفس. أنا دائما أتعلم برا، بس ما قد تعلمنا جوا. من أنت؟ وش يحب عبد الرحمن؟ وش يضايق عبد الرحمن؟ فترجع هنا تدخل في هذه الفلسفات الحديثة يعني اللي قاعد أهوجس فيها، اللي هو النفس، الذات. عدم حتى مستحيل تكون قائد جيد وأنت ما تفهم نفسك، دائما تكون محوسة. يعني في لو رجعنا لحديثنا الأول القيادة، فمن أنت؟ وش يزعلك؟ في ناس يقول أنا مودي أو مزاجي. طيب ليش أنت مزاجي؟ وش المسببات والحوافز لمزاجيتك؟ ما يدري. أنا ضايق صدري. ليش ضايق صدرك؟ طيب ما يدري. أحس بتكة. طيب ليش تحس بتكة؟ هي كلها دلالات على عدم معرفة الذات. ولما تفهم ذاتك بتجي كل حديثنا اللي قبل شوي بيرجع بشيء بنفس مختلف. كيف تقول لا، كيف تكون قائد جيد، كيف تنمو بحياتك، كيف تختار كتب جيدة. أشياء كثير تنكشف بس من محاولة تعلم النفس، أنك تتعلم نفسك وتدرس نفسك. ففي من الأشياء اللي تعلمتها، أحس عندي مزاجية يعني أحيانا، يعني ينزعج بالي من شغلة وكذا، بس ماني فاهم ليش. وضايقني جدا شعور إن مزاجي ينقلب. فقررت إني أسوي متابعة. كل ما دخلت حالة مزعجة أبدأ أكتب إن في شيء تاكتيك تعلمته يسمونه when I feel because، لما يحصل كذا وكذا أحس بكذا بسبب كذا. لما صار سين جيم شعرت بالانزعاج أو بالإحباط أو بالألم أو بالحزن أو بالسعادة بسبب كذا. وهنا في نقطتين. مع الوقت لما بديت أكتبها صار في نمط، بديت ألاحظ في نمطية واضحة. لما يصير هالشيء أنا يجيني كذا. هذا الإكسرسايز أو هذا التمرين ساعدني إني أفهم شغلة في ذاتي. الأصعب منها كان الأصعب موضوع ليش. طب because ليش؟ ما أدري ليش أنا أحد قال كذا أنزعج، ما أدري إلى اليوم ما أدري. يعني قاعد أحاول أكتشف. تلقى هذا يمكن شيء في حياتك، يمكن شيء حصل، الله أعلم. بس بغض النظر ليش،
هي لما تفهم تقدر تسيطر. وهنا تجي مفهوم يا أخي عجيب مع البزنس كوتش أيضا. كان يقول لما أقول له انزعجت من كذا كذا، يقول وش تحس؟ جسمك وش يحس؟ قلت وش دخل جسمي؟ يقول جسمك وش يحس؟ فأقول أحس كتمة في، يقول وين بالضبط؟ بقول هنا. فهذا أعطاني مفهوم جديد، أن فهم النفس ليس بس أفكار، حتى جسديا. بعض الناس يطقطق رجله في اجتماع، وش دلالاتها هذه؟ قد تكون أنك أنت قلق أو أنت منزعج أو أنت معصب، بس فهمك لانفعالات جسمك يساعدك تفهم نفسك، بالتالي تقدر تتعامل معها بشكل أفضل. ولو بشرحها بشكل يعني ألطف، تجي فكرة يقولك الوعي هي أساس التغيير. مستحيل تغير شيء أنت ما تعيه. شلون تغير شيء ما تعيه؟ ما تجي. لكن مشكلة الوعي يحصل بعد لما تخلص الحادثة، تجي أنت تقول يا أخي يا ليتني قلت كذا، يا ليت حصل كذا. أنت واعي، بس ما وقت الحدث، وقت الأكشن، أنت لكن فعلت أو عصبت أو فرحت أو أيا كان. ففي مفهوم آخر يسمونه embodied awareness، الأويرنس اللحظي. فأنت في لحظة الأكشن واعي أنك قاعد تسوي الشيء اللي ما تبيه. الوعي حاضر، فالذهن حاضر جدا، وهذا مع التمرين يجي. فأنت تلاقيك معصب وبنفس الوقت مستوعب ليش أنت معصب. يجي بعد التمرين إنك كيف أصلا لما تعي يمديك تعدل سلوكك وقتها على طول، لأنك وعيت في اللحظة، ما وعيت بعد يوم أو بعد ساعة، وعيت في اللحظة، فيمديك تغير سلوكك. يجي الأصعب منه كيف من الأساس أصلا ما يحتاج إنك تعصب. هذا الأصعب يعني إنك. وهنا جاء مفهوم يعني قاعد كلها أشياء جديدة قاعد أحاول أتعلمها، اللي هو الوقت طويل جدا كنت أعتقد أن الوعي هو كل شيء. كنت أعتقد أن إذا فهمت الشيء في عقلك انتهى. لكن اكتشفت أن العقل لا يكفي. كثير من الناس واعين. كيف تمرن نفسك أن هذا الوعي ينتقل إلى انفعالاتك الفيزيولوجية نفسها؟ يعني فكرة زي ما يقولون التنفس مثلا، كيف إن أو الغضب أو هذا، كيف أيا كانت، كيف أنت وعيك في مسألة معينة ينتقل إلى سلوك فيزيولوجي معين. مثال الغواصين لما يغوص فهو يفقد التنفس. سمعتها من أحد الزملاء يقول في الغوص تعتقد أن الغواص يكتم نفسه في غوص الحب اللي بدون أسطوانة، يكتم نفسه 5 دقائق، وبعد 5 دقائق يبدأ يتنفس. فعليا ما هو بهذا الشيء اللي يحصل. فعليا أغلب الناس بعد دقيقة وفقا لكلامه يبدأ يجيه الرغبة بالتنفس، يبدأ يحتاج يتنفس. لكن الغواص أو اللي يبدأ يعود نفسه إنه ينسجم مع هذه الاحتياج. الجسم يقول تنفس تنفس تنفس، هو مسيطر على جسمه. فيقعد 3 دقائق 4 دقائق تحت الموية، مو بأنه ما يحتاج يتنفس، هو يحتاج يتنفس وجسمه ينادي، بس عود نفسه، عود جسمه، وضربات قلبه صارت مطمئنة، ما هي قاعدة تنخرش، بس في احتياج، بس هو عود نفسه ويدري أنه بعد 4 دقائق أنه لازم يطلع. هذه الفكرة البسيطة بدأت تغيرت عندي قناعات، اللي هو الوعي والجسد. الوعي بذاته ما تحسه ما يكفي، تحس جسدك كيف يتفاعل مع الأشياء، لأنك لما تحكمت في انفعالات جسدك تتحوس. في اجتماع أنت كقائد، تخيل في اجتماع معصب مثلا، مشكلة، شكلك بايخ بيطلع. فمهما ما القائد المعصب دائما مو هو بقائد جيد، ويحتاج تمرين عالي. فتبدأ تسأل أنت كيف هذا الوعي اللي في ذهني أبدأ أنزله إلى انفعالات الجسدية، كيف أمرن نفسي على ذلك. الغوص واحد من الأمثلة، لكن قس على ذلك في أشياء كثير. وهنا نرجع للبداية، بديت أفهم ليش هذا الشخص كان يقول لي وش يحس فيه جسمك. وقتها كانت مو منطقية بالنسبة لي، يتفلسف. بس مع الزمن بديت أستوعب عمق السؤال. سؤال عميق، وش يحس فيه جسمك؟ لأنك لما استوعبت جسمك، عضيت أسنانك، قصقصت وصلت أصابعك، في انفعال ما أدري إيش يصير فيك أحيانا أشياء واضحة ولا أشياء داخلية تحس فيها. لما تستوعبها فهم عميق للذات.
وفهمك لذاتك يبدأ يعطيك إدارة أفضل للذات. وهذا يعني شيء أنا أشوفه متقدم، متقدم جدا يعني، ويحتاج تمرين عالي يعني، أتوقع وممارسة عالية. منتشرة مؤخرا بين القيادات تحديدا أن يروح معسكرات مديتيشن، تمرين الذات. كثير من المعسكرات القيادية وكيف يعني تنمي مهاراتك القيادية، تكتشف أنها مو معرفية. ما هي معرفة، سلوك. كيف تبدأ ترجع لمشاكلك وتبدأ تحلها، كيف تبدأ تتحكم بانفعالاتك، كيف تبدأ تتصرف بشكل معين. وهذه بلا شغل. فتجي كلمة ثانية، قلنا تعرف نفسك، تجي بعدها الكلمة الأجمل، تشتغل على نفسك. يا أخي ما تجي بالك أني أشتغل على نفسي. كيف أشتغل على نفسي؟ يعني أتذكر أحد الزملاء يقول لي شفت فلان، قلت هي حبيب وما شاء الله عليه. قال لي حليلك، ياتك شافه قبل 5 سنوات. هذا الشخص قائد، كان عصبي وكان انفعالي. قلت هذا الشخص انفعالي؟ قال إيه انفعالي، لكنه اشتغل على نفسه. قعدت يومين هوجس بهالجملة، اشتغل على نفسه. فعلا الإنسان يحتاج يشتغل على نفسه. نشتغل على مشاريع، نشتغل على الكمبيوتر، نشتغل على أشياء واجد، بس لحظة، قد اشتغلت على نفسك؟ وهنا تجي كل هذه تركب القصة الحين مع بعض. انفعالاتك، فهمك لذاتك، فهمك وش تبي، تشتغل على نفسك، لكن ما يحتاج تفهم، يبيك تشتغل. والشغل يمكن ياخذ سنوات، تقعد يمكن 2 3 تشتغل لتكون إنسان أفضل. يعني مسألة ما هي بسهلة أبد. وفي يعني في حديثك يعني في نقاط كثيرة، بس في نقطة كذا على يعني هي اللي بعلق عليها بتكون الأخيرة، اللي هي الرضا والطموح. المسألة ذي يعني كنت أسولف قبل أسبوع بالضبط، أيوة، مع صديق كان يقول يعني أنا ما عاد أبغى شيء. صدق يعني أنا الآن عندي بيت، عندي عائلة، راتبي ممتاز، حياتي حلوة، اللي أنا أسويه عاجبني، منصبي جيد، ما عاد أبغى شيء. ما عندي طموح إني أروح أسوي أشياء جديدة لا خلاص أنا راضي. ما في شيء يعني. كان حديثه في سياق الوعي بأن ما عندي حاجة السباق، وأن كل ما هو كذا الحياة يجب أن تكون سريعة، وأن تكون في سباق مستمر لا يتوقف في محاولة الوصول لشيء مو بالضرورة أنك تحققه. لا خلاص أنا الآن مطمئن، أنا الآن راضي. ستة كذا لحظة صفاء ذهني ومعرفة ماذا يريد ووعي بذاته. يعجبني هلا. هي ترجع نفس المبدأ، يعني أشوفها من زاوية أنه فهم الذات. قد يستمر في هذه المرحلة أوقات طويلة، ممكن بعد 1 2 يطلع من الحالة، لأن وجهة نظري أنها حالة. كل شيء في حياتنا هو حالة. لما ننظر لها أنها حالة، ما هو بحالة. الحالة هي state يعني شيء يمكن يبقى، يمكن يتغير. كل شيء حالة. اليوم أنا قاعدتي معك بصحة معينة، بحالة، ممكن بكرة ما أكون في صحة جيدة، حالة تتغير. يعني أبعد من ذلك اللي أحاول أشوفه دائما، أنك كيف تستوعب الحالات المستقبلية اللي ممكن تكون فيها أيا تكن. مثل الصحة، ما صار فيك صحة، يعني ما تدري. حالة مادية جيدة، ممكن بكرة ما عندك حالة مادية جيدة. كيف تتعامل؟ فكيف أنت عودتك لذاتك أنك بتساعدك كثير أنك تستكشف هذه الحالات المختلفة والمجهولة وغير معلومة التي ستحصل في المستقبل. وهنا تجي قوة فهم الذات. لما فهم الذات يساعدك كثير انك في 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 فيما سيحدث في المستقبل، اللي يسمونه اليوم من اصعب مشاكل العصر الحديث، خصوصا كقائد، يسمونه الانسرتينتي، عدم الوضوح. انت كيف هاو تليد في عالم غير واضح؟ وش بيصير بعد 5 سنوات؟ حديث مو مهم انك تدري، هذه فكرة. مو مهم انك تدري حتى، المهم انك تكون في حالة استعداد جيد انك تتعامل مع هذا المجهول. فهي فكرة الاستعداد، انك مستعد، جاهز ذهنيا، حاضر بذاتك، حاضر بانفعالاتك، حاضر في كل الاشياء اللي تتعامل مع الاحداث المختلفة. وليس في العمل، يعني في العمل، في الشأن الشخصي، في الشأن الاجتماعي، في اي كانت الشؤون، ايا تكن الشؤون، تحتاج انك
تنسجم معها بشكل أو بآخر. أنا بحاول إني أنسجم مع إنهاء أي لقاء جميل. الله يسعدك، بالعكس شكرا والله، شكرا والله، الله يسعدك. الله يعطيك العافية. يعني أخذنا من وقتك، وفي وقت يعني الحين رمضان كل الأعمال تتم بين يعني التراويح والسحور، فهذا ضيق في بركة إن شاء الله. لكنك أعطيتنا من وقتك. الله يسعدك، شكرا عبد الرحمن، ما قصرت. الله يسعدك، شكرا لك. يا هلا وسهلا. شكرا لك، شكرا لكم، شكرا لصالح بسلامة خلف الكاميرات، في الإعداد سحر سليمان، وفي الهندسة الصوتية محمد الحسن، في تحرير هذه الحلقة وفاء سليمان، وفي الإشراف على فنجان سحر سليمان. هذا فنجان أحد منتجات شركة 8 للنشر والتوزيع. ننشر كل الإنتاج بحب من مدينة الرياض. الأسبوع المقبل ألقاكم. نسيت أقول رمضان كريم. ولكل أحد يثق في رأيي فإن هذه حلقة رائعة. ليش قلتها كذا؟ ليش قلتها؟ يا الله، بعيد البداية.